just 1 or 2 seconds. Let's go live first on Facebook and YouTube, and then we're going to start our topic tonight. It's look like we are live on Facebook and also on YouTube and as well on the Clubhouse. خلوني أنا أرحب بكم مشاهدين لصوت الشعب أينما كنتم. نحييكم تحية المجد والكرامة لكل شعب جنوب السودان. تحية لجماهير شعبنا الأوفياء داخل مخيمات الأمم المتحدة في كل من جوبا، ملكال، واو، بنتيو، وكل المتشردين في كل جميع مدن جنوب السودان. تحية المجد وكرامة أيضا لأطفال الشوارع والمتشردين في كل مدن جنوب السودان باحثين على لقمة العيش في الشوارع. أيضا تحية الكرامة لشعبنا المتشردين في دول اللجوء في يوغندا، في كينيا، في السودان، في إثيوبيا، في إريتريا، وفي مصر، والعالقين في شواطئ ليبيا مترقبين الخروج بحثا عن الأمان والاستقرار والسلام. تحية شرف وكرامة لكل المناضلين ولكل سوار داخل الأحراش في جنوب السودان، وأيضا تحية لكل المناضلين خارج الوطن الحبيب أينما كنتم. وتحية للجبهة الأولى في المواقع التواصل الاجتماعي. حقيقة ما قدرنا نعمل لايف فيديو امبارح، لكنني هنا أنعمل حلقتنا الليلة زي ما انتم شايفين الحلقة. هنا هنتكلم عن South Sudan between the personal rule and the crisis of the state. جنوب السودان بين حكم الفرد وأزمة الدولة. وأنا قبل ما أخش في الحلقة بتاعت الليلة هنتكلم على بعض القضايا أنا أفتكر مهمة في جنوب السودان، ولكن خلوني أنا في مقام الأول دير أعلق على بيان بتاعت مكتب الرئيس. هم طبعا يعني قبل تقريبا 1 hour ago هم أصدروا بيان ردا على بيان تقريبا لو انتوا لاحظوا قبل 2 weeks or if I'm not wrong 3 weeks ago مجلس الكنائس في جنوب السودان طلعت البيان اللي هي South Sudan Council of Churches SSCC. كان طلعوا بيان وكان برضو بيطالبوا فوقه الحكومة إنه يوقفوا الحرب الداير لو شكل التشرد والمجاعة والوضع الإنساني المزري جدا اللي قاعد تمر بها دولة بتاع جنوب السودان، الشعب بتاع جنوب السودان. مكتب الرئيس قبل شوية أصدروا بيان. خلينا أنا أحاول أطلع فوق هنا لأنه في 2 statements tonight we have to go through them before we deep into the topic. للناس المشاهدين في فيسبوك أنا أفتكر أي زول قدامك تلفونك، ولا الناس اللي قاعدين يشاهدوا في يوتيوب في تلفزيونات بتاعتهم، لأنه I'm aware في ناس they watch live video في also في اليوتيوب عن طريقة التي في بتاعتهم. البيان ده يمكن انتوا شايفينه واضح جدا في يوتيوب في فيسبوك، وبرضه في ناس كتير بيكونوا انتوا طلعتوا على البيان ده اللي طلع قبل شوية في صفحة بتاع the office of the president of the Republic of South Sudan في فيسبوك. البيان متكون من 2 pages، وزي ما انتوا شايفينه the statement on the government of the Republic of South Sudan in response to South Sudan Council of Churches concern about its claim
of deteriorating political, security, and humanitarian situation in the country. بكل البساطة لناس المشاهدين لصوت الشعب، كلكم بتعلموا إنه رئيس سلفا كير سافر قبل يومين تقريبا. I think it was on Sunday or Monday if I'm not mistaken وكده. رئيس كير مشى لساوث أفريقيا. ناس كثيرين طبعا عودتنا دولة بتاعت جنوب السودان، وعودتنا كالعادة رئاسة بتاعت الجمهورية وبالذات مكتب بتاع الرئيس الفاكير إنه ما قاعدين يقولوا للشعب بتاع جنوب السودان الحقيقة. ما قاعدين، ما حصل يوم مكتب رئيس الفاكير قدر يعني ياخذوا المسؤوليتهم ويقولوا للجنوبيين exactly what is happening. But it is okay for us, we know what going on. القوى السياسية بتعرف، وكذلك المعارضات هم عارفين، والشعب بتاع جنوب السودان في الداخل. طبعا جنوب السودان ما في حاجة بتدسة، البتدسة بس إنه جنوبين ما مسموعين يتكلموا في SSBC أو يتكلموا في أني وكالات بتاعت أنباء في جنوب السودان ويقدموا تحليل عن الأشياء. لو كان دولة تانية زي أمريكا ولا دولة تانية زي بعض الدول مثلا زي كينيا ولا يوغندا رغم الدكتاتورية بتاعت موسيفيني، كان ممكن يكون مسموع لهم إنه في نشطاء وفي كتاب وفي مفكرين بيجوا في التلفزيونات بيستضيفوهم بيسألوهم إنه رئيس مسافر لشنو. But في جنوب السودان we know إنه البلد بتدار عن طريقة بتاعت الدكتاتورية وبتدار عن طريقة بتاعت شمولية وما مسموع. ولذلك أشياء كثيرة الجنوبيين they pass it among themselves خلال الشمارات. يعني حاجة كده بيطلع شكل إشاعة لأنه ما في زول داير يتحمل المسؤولية. البلد بتدار عن طريقة بتاعت قبضة أمنية وحالة صعبة جدا، وكل زول جاري من الزول تاني وكل الناس خايفين، ولذلك الشغل بيطلع بشكل شمارات. الجنوبيين الآن كان في جوبا والخارج جنوب السودان عارفين إنه بريزيدنت سلفا كير مش ساوث أفريقيا ماشي لعلاج. لو انتوا عارفين المرة اللي فاتت بريزيدنت كير كان قاعد يمشي لدولة بتاعت إمارات، بيمشي لأبو ظبي. وانتوا عارفين إنه الآن الشرق الأوسط في حالة بتاعت جهيم، الشرق الأوسط في حالة بتاعت نار. وكلنا بنعلم إنه في جزء من المطار بتاعت الإمارات العربية المتحدة ضربت قبل كم يوم also إيران ضربتها وكده. فبالنسبة لكير اللي هو مشى هو خايف إنه الصاروخ بتاع إيران ممكن يجي ويقع في المستشفى السلفا كير يكون قاعد فوقه. وطبعا هو ممكن يكون في حالة بتاعت حدث من قبل الإيران، لأنه وزارة خارجية بتاعت سلفا كير قبل كم يوم زي انتم متابعين طلعوا بيان وأدانوا الحرب الآن اللي قاعد يقولوا دولة بتاعت إيران. دبلوماسيا معناه جنوب السودان أوريدي أخذت موقف وانهازت لحالة بتاعت انهازت لإسرائيل والأمريكا وكده. وطبعا كلكم أنا شفت أقل مشار في صفحته في فيسبوك هو طلع إدانة وقاعد يقول إنه مفروض وزير الخارجية يقدم استقالته ويتم إغلاق الخارجية. أنا شفت الحاجة ده وأنا دقيت نايم. طبعا the supporters بتاع الرجيم psychophants بتاع جوبا الرجيم they get upset when actually they being disappointed by their actually so-called government. But it is okay. بالنسبة لنا it is a normal situation. We are not surprised لأنه ما في سياسة بتمارس في جنوب السودان، ما في حزب حاكم، في شلولية وبيحرقوا الدولة وفقا للمصالح بتاعتهم الخاصة. فهم شافوا إنه والله يا أخي لازم نوري إنه لنا واقفين مع إسرائيل وننا واقفين مع أمريكا. رغم ممكن كان يطلق بيان برضو، لكن البيان ده ممكن يكون شكله غامض جدا. أنت محتاج تكون غبي وجاهل وتوري نفسك أنت واقف ضد منو، because أنت ما بتعرف إنه المسار بتاع الحرب ده هيمشي لوين دايما. ولذلك الدول بتكون حريصة جدا إنك أنت ما تتجرأ وتكون طرف في حاجة بكرة بتكون شايلينه ضدك وبتكون مكتوبة عليك وبرضه ممكن تدفع ثمن بشكل غير مباشر. المهم بريزيدنت سلفا كير سافر يوم on Sunday زي ما أكد جاكو. هو مشى بدل ما كان يمشي للإمارات قال له اسمع أوي ابتعد من الإمارات لأنك صاروخ ده ممكن يجيك ويوديك في 60 داهية. المهم هو مشت لدولة بتاعت جنوب أفريقيا.
حسب الكلام اللي انتم سميتم والاشاعات الماشيه والدعايه، وبرضه الكلام اللي قالوا بتاعت انكولالدو اجو السكرتيره الصحفيه لمكتب بتاعت سلفاكير، قالوا نحن سلفاكير ماشي لتطوير بتاعت علاقات بين دوله ساوث افريكا وجنوب السودان وتطوير تلك العلاقات. طبعا ده كلها كذب، ليس هنالك علاقات ممكن يتم تطويره بين جنوب افريقيا وجنوب السودان، لانه انت ما منتج غير البترول بتاعك ده، انت ما عندك اي حاجه تانية يعني بكل البساطه ما في. لكن لانه جنوب افريقيا برضو عندها مصالح في جنوب السودان، تلقائيا ممكن بطور علاقاتهم الشخصيه في هذا الاطار. لكن as we know برضو في كلام انه بريزيدنت كير ماشي لساوث افريكا، لانه لو انتم لاحظتوا في قمه بتاعت ايجاد بتاعت افريكان يونيون الاخيره الثوري رقم 39، المقررات بتاعت القمه انه وكلوا سي 5 بقياده بتاعت ساوث افريكا انهم هم let them get involved and also try to solve the problem بتاعتنا في جنوب السودان. زي ما اننا برضو كنا متابعين في political retreat مفروض تقام في جنوب افريقيا، ويمشي فوقه قيادات بتاعت المعارضه وقيادات برضو بتاعت النظام، وبما فيهم including the SPLM-IO. الان حسب الكلام البدايه المره اللي فاتت، زي انتم لاحظتوا لما جينا هنا الناس قالوا انه political retreat هيكون في بدايه او منتصف بتاع شهر 3 almost شهر 3 مشى ليه، لانه جوب الرجيم ما استجاب لكول بتاعت سي 5 والافريكان يونيون. بيكوز لو انتم لاحظتوا افريكان يونيونز وسي 5 كان خدوا مسارات. المسار الاول انه لازم يتم اطلاق سراح المعتقلين السياسيين، ويتم اطلاق سراح النائب الاول لرئيس الجمهوريه اللي هو الدكتور رياق مشار درغون. وبعد ذلك الناس ترجع في الحوار، والناس تمشي برضو في ساوث افريكا عشان الناس ممكن تطلع تطلع بخارطة طريق انه نحن كيف نخرج وكيف ناس تقول. بالنسبة لناس ايو الخط بتاعهم الاستراتيجي والخط بتاعهم السياسي واضح، وبرضه انتوا استميلوا الخط ده من نويت لما هو جاء لواشنطن، وبرضه لما هو كان في نبراسكا يوم السبت الماضي، انه هم دايرين يتم اطلاق سراح بتاع دكتور رياق مشار ويرجعوا في التنفيذ بتاع الاتفاق بتاع السلام. ده كلام واضح وما داير له شكر كودينج. الزياره بتاعه لامريكا وكلام الكثير ده كله طبعا اتس نورمال. انا شخصيا انا ما عندي تعليق، لانه ما يعني ما في انا ياس هو جاء ويلاقي بالكوادر بالجنوبين وايو والحاصل ده اتس اوكي اتس نورمال. بس politically كان قالوا لي يا ادوار حلل الحاجه politically people will get upset، في ناس هتزعل. عشان كده I'm not going to do an analysis. ويليف الحاجات الخاصة بيننا هنا كمعارضة يمشي بشكل زي ده، الناس بتوهم نفسها this going to happen this rubbish all this thing. but politically في فراغ سياسي هنا حاصل. لو قلنا نحل الحاجة ده الناس بتزعل ويدور الشيك وكله بيجروا بكركوا. عشان كده بقوش الجنوبين في كلاب هاوس والله نينا نعمل كده كله this is all of it is rubbish. but let's see. الحاصل ده محتاج لشغل سياسي جاد جدا من قبل المعارضة، ومحتاج للتوطيد بتاع جهود وجبهات قوية جدا، ما كلام قارن بارم ساكت. المهم ده كله المسار في إطار بتاع الضغط. بريزيدنت سالفا كير زي ما انتوا عارفين زي ما انا قلت قبل شويه انه سي 5 هم المفروض يقعدوا، لكن لانه جنوب افريقيا قلنا المره اللي فاتت هنا انا اولسو مشينا، وكان انا طلبت من عباس ريمان الجاوين كومريد شيرمان مانو انه يجي كان يتكلم في بالذات الشق الدقيق الشق الدبلوماسي والتوقعات، لانه في الدبلوماسيه مرات نحن ممكن نحلل سياسيه، لكن برضه في اشياء بيحتاج للجانب ده. فده كان الحته وي ريكوستد انه وهللناه هنا في صوت الشعب وات ار وي اكسبكتنج. ونحن مثلا مرحبا بك مدام سكرتير، هنا وات اللي هنا متوقعين شنو من سي 5. هل جنوب افريقيا هيكون عنده اليات بتاعت الضغط مثلا ممكن يضغط به جوبا ويجبروا انه القرارات بتاعت افريكان يونيون والقرارات برضه بتاعت سي 5 انه نظام بتاع جوبا تطبق الحاجات دي، ولا ما هيكون في اتجاه، ولا شغله ده في النهايه بنتهي في اطار بتاعت بيانات سياسيه، وكذلك بتنتهي في اطار بتاعت مصالح بتاعت الدول، لانه
الدول الأفريقية بيتم إدارتها وفقا للمصالح بتاعت الدكتاتوريات في أفريقيا والشموليات في الدول الأفريقية وكده. في النهاية حقيقة هنا بروح في النص شغلانة كده ممكن يجوطوا كده، ولينا زي ما انتم شايفين من شهر 2 لهذه حسا نحن ما شفنا أي حاجة، ما شفنا أي اتجاه. وكذلك الليلة اتفاجأنا طبعا ببيان بتاعت رئاسة مكتب الرئيس ردهم على المجلس الكنائس. So إذن in a normal situation أنا شخصيا يس بريزيدنت كير ماشي للعلاج، وفي إطار بتاع العلاج هو يحاول يقعد مع ساوث أفريقيا والناس الماشيين المكتب بتاعهم ديل ماشيين للسياحة، يمشي يقعدوا فنادق، الماشيين يشربوا مريس يشربوا، ماشيين يفتشوا بنات يفتشوا بنات. I'm very serious, I'm very honest with what I'm saying. This is the end game بتاعت والله إننا ماشيين للعلاقات الدبلوماسية رابش. ما في دولة ذاتها عنده رقبة أصلا إنه ممكن يعمل حاجة في جنوب السودان because all of them عندهم سفارات في جنوب السودان وعندهم مخابرات في جنوب السودان وملمين بأدق تفاصيل الحاصل في جنوب السودان وملمين واقع الاقتصاد السيء في جنوب السودان. فديل بيشيلوا القروش وبمشوا ساوث أفريقيا، والناس القاعدين في السفارة أوريدي ما عندهم قروش. الدبلوماسيين ما صارفين مرتبات، لما نيجي رئيس هذا شويه بدوم مبسوطين لانه بدا بيجوا بجاي بعدك بدوم هنا امسك حبه حبه، وبكون الناس القريبين they get some money، بيكون في some incentive. لما يامات سلفا كير علاج انتهي يركب طيار يرجع لجنوب السودان. That is the end game بتاع الزياره بتاع سلفا. Let's go back to the point. So الكلام بتاع انه سلفا كير ماشي للعلاقات ما في. شوف في كل الدول دي كلها ما في رئيس بيمشي من دوله بتاعه وبيمشي بقعد في الدولة تاني 5 يوم ولا 3 يوم. ما في وضع العادية. لو زيارة ده بيجا يعني very intense بكون الزيارة بتاعت 1 or 2 days only. ده official visit وبكون مكثف جدا لأنه الاجتماعات دي 1 day it is enough. ما already انت بتكون ده build up، نازي بكون بنت الحاجات والسفارة اشتغلت والدبلوماسيين اشتغلت بكل الأقسام بتاعتها، والحاجات دي بيكون في وصلوا لخطوط عريضة. لما نمشي الرئيس الرؤساء دول بيقعدوا وبيختموا لك الشغلانة في ساعات فقط، الشغلة ده بينتهي وكل زول بركب طيار وبيمشي. فزيارة زي ده جنوبين ما في زول يكبوش عليكم إنه بريزيدنت كير ماشي للتطوير بتاع العلاقات والتوطيد وكلام الفاضي القاعد يتقال دي. كير ماشي لعلاج ومن حقه خليه يمشي يتعالج، إننا ما عندنا مشكلة في حاجة. Let's go back to the topic to the second point بتاعنا اللي هو بيان القاعد قدامكم. لو انتوا لاحظتوا البيان first of all بيان أصدر وسلفا كير ما موجود في جنوب السودان. الرد جاء الليلة الرد ده شايفينه يوم 17 شهر 3 سنة 2026 almost سلفا كير سافر يوم 15 if I'm not mistaken which was on Sunday لساوث أفريقيا. إذن now بنسأل على نفسنا كجنوبين هل بريزيدنت كير قدر يطلع على بيان ده؟ البيان طلع الليلة؟ لا. أنا بالنسبة لي ده رأيي أنا، بريزيدنت كير ما طلع على بيان، لكن لأنه الناس طلعوا بيان ديل النخب الحاكمين بما فيهم بيل بتاعت فاز دولة بتاعت بريزيدنت سلفا كير الدود والشلالية الثانية والزول برضو الماسك وزير بتاعت مكتب بتاعت بريزيدنت كير. طبعا ده زول فيري سمارت وكده. مع وزير الخارجية دي تيم قال اسمع let us issue this statement وطلعوا بيان ردا. الدلالة الثانية بتاعت خروج بتاعت بيان الليلة في حالة أو في ظل غياب بريزيدنت سلفا كير في جنوب السودان، ده مسج للجنوبيين إنه جنوب السودان هي دولة بتاعت مؤسسات ونحن ممكن نطلع بيانات حتى في حالة بتاعت غياب سلفا كير هو ما موجود في جنوب السودان. ده مسج نمبر 1. This is what they want to send out. Now لو انتم مسكتوا البيان، أول حاجة بيان السبب الناس اللي أصدروا البيان لأنه حسوا إنه بيان بتاع مجلس الكنائس فيه ضغط شديد جدا لحكومة بتاعت سلفا كير، وكذلك البيان بتاعت UPA اللي أنا بتاعت سوري بتاعت PCCA بيان بتاعت ناس المنظمة المجتمع المدني انجينير رجب وناس أبرم أواليج. ده بيان طبعا very strong statement، وبرضه في reflection رياكشن للبيان ده حاصل من شعب بتاع جنوب السودان وبرضه من قبل المنظمات الدولية في statement itself. I will come to that statement بعد شوية. But let go with this. So البيان ده لأنه نتيجة للضغط الحصل من قبل مجلس الكنائس، حكومة they don't play
لازم يردوا to downplay الستيتمنت بتاعت الكانسل اوف تشينجز في جنوب السودان. ثانيا يمكن مجلس الكنائس عندها وجود في جنوب السودان أكثر من حكومة بتاعت سلفا كير itself. So whatever they will be saying في البيان بتاعهم to downplay الكلام المكتوب اللي قاله مجلس الكنائس، التأثير بتاعه هيكون محدود. يس هم حكومة، لكن المجتمع الدولي والمنظمات الدولية والشعب جنوب السودان they know the truth في جنوب السودان. So they try to downplay. أول حاجة بيان داري يأكد على أكد على التزام الحكومة بسلام والاستقرار، وده بالنسبة لنا كجنوبيين كشعب بتاع جنوب السودان ده itself أنا هنا مفروض نجيب في الحاجة ده. الحكومة دي قاعد يأكد إنه الحكومة دي ملتزمة بسلام والاستقرار في جنوب السودان. جنوبيين عارفين إنه أكتر حكومة ما قاعد يهمها الاستقرار والسلام في جنوب السودان ده نظام بتاع سلفا كير مياردت. هذا النظام لا يهمها أبدا خالص، ولا قاعد يهمه الشعب بتاع جنوب السودان. والجنوبيين القاعدين في جنوب السودان انتوا عارفين انه this government, the government of President Salva Kiir Mayardit don't care about the people of South Sudan. كلكم بتعرفوا الحاجة ده واحد. اثنين البيان برضو جاء فيه رسائل دفاعية. انتوا لو قريتوا البيان ده الناس الأسد أنا خاطي قدامنا في فيسبوك ويوتيوب ده page 1 the first page. والpage 1 لو انتوا قريتوا وpage 2 أول حاجة بيحمل فيه رسائل دفاعية. والرسائل الدفاعية بتتكلم عن العمليات الأمنية أو العسكرية اللي قايم بها النظام بتاع سلفا كير الآن، ومحاكمة بتاع دكتور رياق مشار. النقطة نمرة 1 في البيان بتاع الحكومة ده تأكيد على الشرعية الدستورية. وبرضو لو انتوا لاحظتوا البيان ده in other way قاعد يلتمس البيان الامبارح طلعوا الناس PCCA اللي أنا هسه أجي أعلق فيه، لازم أنا أعلق في البيان ده before we move forward. أوكي؟ إذن البيان بتأكد إنه العمليات العسكرية الماشية في الأجزاء بتاعت ولاية بتاعت جنجولة أول حاجة قالوا إنه ده رد فعل على الهجومات بتاعت SPLM-IO. كويس؟ وبرضو أكدوا على حماية بتاعت المدنيين، وكلام ده غير صحيح، لأنه أنتوا عارفين إنه قبل كم يوم في جنجولة في مجزرة حصل في اتجاه بتاعت لو نوير هناك للمواطنين الأبرياء من أبناء بتاعت نوير. كلكم انتوا شفتوا وجينا هنا ويتاقى بعض. ده نقطة نمرة 1. معناه الحكومة دي ما عندها قدرة إنها تقدم حماية للمواطنين، لأنه ده مواطن. انت ما عملت مجزرة للناس عايو، انت عملت المجزرة للمواطنين أزل والأبرياء. الحاجة الثانية برضو الحكومة دي برضو ما عندها قدرة على حماية المواطنين. أننا شفنا المجزرة بتاعت أبيمنم قبل كم يوم، ده ميليشيات بتاعت سلفا كير باي ذا واي المشي قتلوا المواطنين في أبيمنم. ده الميليشيات بتاعت the same government of Salva Kiir Mayardit. And I have something to say in regard of these militias بعد شوية لما نيجي بعدين, because people are talking هل شغل الميليشيات ده كيف والاتجاه بتاعهم صار شنو لمستقبل بتاع الجنوب. In that regard إننا حلقة هتجي لقدام هنيجي نتكلم عن الميليشيات ذاتها وطبيعتها والتاريخ بتاعها. لكن tonight within this topic أوريكم إنه الميليشيات ديل اللي قاعدين في جنوب السودان هم كم. كويس؟ هم كم وتأثيرهم شنو في إن كيس الوضع والكلام اللي قالوا امبارح بيان بتاع PCCA لو مثلا in a situation سلفا كير بيجي ما موجود how South Sudan will look like. شكل جنوب السودان ده هيكون كيف. and then we're going to talk about it. أنا عارف إنه لما نيجي بعدين when it comes للميليشيات جنوبين they become tribalists والregionalists بيقوا قبلين. I'm sure كل ناس يقولوا لا يدور ليه كتير قبيلة فلان ولين ما وقبيلة ده و people will start defend جنوبين. يتلقاهم بس wait خليكم بس اصبروا. when I come to كم 30 ميليشيات الموجود في جنوب السودان والشباب بتاع القبائل you will see the topic will change. you will see the reaction. people will react when I'm mentioning إنه قبيلة ده عندهم use عندهم ميليشيات وكده. but I don't care. you see that is go and make a research. I did my own research. I did my own assignment. go and did your own assignments and materials and data they are there. وده الرياليتي بتاع جنوب السودان وده الهيت اللي فيه خوف بتاعتنا في انه الوضع الان البيان اللي طلعوا الناس PCCA والتجاهل اللي قاعد يتم من قبل النظام but they know the reality بتاع جنوب السودان انه in an unexpected situation. كويس
what will happen or how South Sudan will look alike وكده. نمشي بشكل السرعة في البيان بتاع مكتب. النقطة نمرة 3 اللي 2 اللي هي نقطة نمرة الأول في البيان بتاع رئاسة مكتب سلفا تأكيد الشرعية الدستورية، ده نقطة نمرة 1. نقطة نمرة 2 اللي هي توضيح المسؤوليات وحمل المسؤولية لآيو، وكلنا بنعرف إنه الحرب فرضت على الآيو. أنا طبعا هنا ما قاعد نجامل، لو آيو زاد هم يعملوا خطأ أنا بنيجي نقوله هنا، لكن جنوبي كله بتعرفوا إنه بداية بتاعت الحرب اللي أنتم شايفينه هسه الامتدة ده بدت في اتجاه بتاع ويسترن بعد غزال، وبعد ذاك امتدت لمنطقة بتاعت ناس يامبيو، وبعد ذاك مش الحرب ده بدت في يامبيو for حاجة زي 5 months or 6 months and هنا we're talking about the killing الجينوسايد الحاصل بين بلندا وزاندي. but جنوبين طبعا عارفين we become tribalist. People did not care about what were happening to Balanda في اتجاه بتاعت Western Equatoria. وده كان عنده is connected to the SPLM-IO و connected to the SPLM-IG، وعنده علاقة بإعادة سياقة الواقع السياسي في اتجاه بتاعت منطقة بتاعت يامبيو because SPLM-IG they did not want إنه ال SPLM-IO يكون عندهم قواعد خالص في اتجاه بتاعت، ولذلك كان في killing في genocide كان ماشي اتجاه بتاعت بلندا في Western Equatoria. we talk about it وكده it went لعدي ما جاء differences بتاعت what happened في Western بعد غزال بدت باتجاه ده، وبعد ذاك رجع تاني لويسترن إكواتوريا، ومن ويسترن إكواتوريا مشت لناصر، ومن ناصر خلاص run out ومشى وخلاص انتقلوا الرياق وشغلنا مشى went out of control completely. so البيان بتاع الرئيس سلفا كير أكد النقطة دي إنه ناس الآيو أو هم قاعدين يردوا على الهجمات بتاعت SPLM-IO but in reality جنوبين نقول الحقائق لنفسنا الآيو they were defending themselves. بعد ذاك جابوا الجيش بتاع يوغندا وبدأوا الغصب بتاع آيو والمناطق بتاعتهم وكده. you guys are aware of the situation. so whatsoever بيان بتاع مكتب رئيس الفاكر they are trying to deny the truth وداري ينقلوا الحقيقة بتاع إنه الشغل الحرب دي بدأت كيف، ويخلقوا سيناريو كالسلطة بتاع الدولة ويكرسوا في أحزان بتاع الجنوبين. but we telling جنوبين إنه you جنوبين you know what exactly happened, you guys know. وكلام بتاع إنه مكتب سلفا ده وال SPLM-IG إنه they are interest in peace في جنوب السودان and stability، كلام ده غير صحيح. نظام القائد ده ما عنده علاقة بالاستقرار ولا عنده علاقة بالسلام لا من قريب ولا من بعيد. نقطة نمر 3 في بيان، وأنا داير أقيف على نقطة نمر 4 اللي هي تركيز على الحوار. طبعا يعني SPLM-IG ومكتب بتاعت سلفا كير أكتر ناس كذابين ومنافقين وبهيبوا الكذب زي عيونهم because أنت لو داير تأكد على إنه داير تكذب ترد للبيان بتاع مجلس الكنائس وللجنوبين وتقول لهم إنه SPLM-IG نحن ناس بتاعت حوار، قال نحن والله بنأكد على الحوار ونحن الناس بتاعت سلام. حوار مع منو؟ أنت هسه لو سألنا الجنوبين كلكم القاعدين في جوبا أنتوا بتعرف هل في حوار بين SPLM-IO و SPLM-IG؟ SPLM-IO وقع على اتفاقية السلام المنشطة بغيرها بتاع دكتور رياق مشار. tonight or today انتوا خاتين دكتور رياق مشار تحت اعتقال والقيادات بتاع SPLM-IO و to convince themselves انه نحن شغالين في ويواروا الكلام الفاضي ده. they create for the copy بتاع SPLM-IO، خلقوا for the copy بتاع SPLM-IO ويقولوا قال نو نحن في آيو تاني والشغلة دي we are negotiating. أسا كده لو سألناكم السيفن بارده ده حوار سو قاعد يقودوا مع الناس مع SPLM-IG. الحاجة تانية في البيان أكدوا إنه قال هاي دليل على ذلك عندنا اجتماعات، وانتوا لاحظتوا مرة فاتت we talk about اجتماعات بتاعت الأطراف الآن الأطراف اللي بيسموا نفيذ الأطراف بتاعت الاتفاقية. انتوا برضو شفتوا البيان بتاعت سوا قبل كم يوم، شفتوا البيان بتاعت سوا في النقد الحاصل للاتفاقية بتاعت السلام كويس. والبيان ده ناس سوا ناس دكتور لاماكولا جاوين خطب الواضح انه في خرق واضح للاتفاقيه بما فيها اخذ المنصب مناصب بتاعت سوا. اخذوا منصب بتاعت حاكم بتاعت جنجوله من ال NDM شالوا دول SPLM-IG لانه ده ملك بتاعتهم يقول الاتفاقيه، وبرضه شالوا منصب بتاعت نائب رئيس
وودوا له حسين عبد الباقي اللي كان انفصل قبل فتره من سوا. كويس ليه؟ لانه حسين ادى قابليه بتاع انه هو is supporting Salva Kiir Mayardit and he is ready to work for the SPLM-IG. مش كده؟ ده وايل ادوا المنصب ده، ما ادوا منصب because حسين هو زول كف وكده، لا، لانه حسين هو شغال ان فيفر بتاع SPLM-IG وهو سايكوفان بتاع سلفا كير ميارديت، عشان كده ادوا المنصب، لانه هو يعني هيمشي يعمل من اجل مصالح بتاعته الشخصيه والجروب بتاعه، وان اذر واي هو شغال من اجل مصالح بتاع سلفا كير ميارديت وكده. ده الريزون. لما تيجي تقول انه في حوار، الحوار ده قاعد تعمله مع منو؟ كان SPLM ايو انت خاتم في السجن، كان سوا انت شلته برا من المناصب. اذن SPLM-IG بقياده بتاع سلفا كير قاعد يتحاور مع نفسها، هم بيعملوا حوار مع نفسهم كويس، او بيسموه حوار طرشان، حوار ما بين المرفئين والغنمايه. مش كده؟ الحوار بين المرفئين والغنمايه ده حوار ده انه نتيجه جنوبين. I want to leave it like that. ليكم انتوا فكروا فيه. النقطه الاخيره اللي هي نقطه بتاعت البيان، اللي هي نقطه نمره 4. البيان ده اشار انه البيان اللي قدامكم ده اشار انه ما ممكن يربطوا بين SPLM-IO والشخصيه معينه. اللهم طبعا الرساله بتاعتهم انه ما ممكن مجلس الكنائس والمجتمع الدولي international community في جنوب السودان والشعب بتاع جنوب السودان، هم طبعا انت ما هتقدر تفصل الشخصيه بتاع دكتور رياك مشار درغون مع SPLM-IO. ليه؟ لانه دكتور رياك مشار هو الذي اسس SPLM-IO. يعني زي كلام بتاع قبل كم يوم ولد اللي اسمه ماجوب يلا مش قال انا فصلت دكتور رياك بدكتور لاماكول. طبعا الكلام ده ما ممكن. لكن في الدوله زي دوله بتاع جنوب السودان الفيو تنظيم ديكتاتوري، طبعا في زول بيصدق، مش يعني هسه انا ادوار الشيخ ده لو انا جيت قلت لكم انا فصلت باغانا مو، انتوا هتصدقوا الحاجه ده؟ يعني جاكل قاعد ناس في كلاب هاوس ناس لو قال انا فصلت ايمانويل جاوين كشيرمان بتاع NDMPF. Will anybody believe this rubbish? You guys are going to believe this nonsense, right? ما الايو المؤسس بتاع الايو ده دكتور رياك مشار، مؤسس بتاع NDM ده دكتور لاما كولا جاوين، مؤسس بتاع ناس ده جنرال توماس شيرولو، مؤسس بتاع ريال SPLM ده جنرال باغانا مون، مؤسس بتاع NDMPF ده امباسادور ايمانويل جاوين، مؤسس بتاع يعني ما ممكن تيجي تقول لي انا فصلت المؤسس بتاع الموفمنت وان ستيل الايف. مش كده؟ ده طبعا في ناس اغنوا نفسهم انه they can convince themselves. ده نفس اتجاه الماشي فيه SPLM-IG في البيان بتاعهم، بيان بتاع مكتب الرئيس، لانه they want to convince جنوبين انه يا جماعه الاستراتيجيه طبعا دي استراتيجيه بتاعت انه SPLM-IO مشكلته مع دكتور رياك مشار. يعني SPLM-IG they convince themselves انه دكتور رياك مشار ده completely لازم يتم ابعاد دكتور رياك مشار من الساحه السياسيه في جنوب السودان. والدليل على ذلك هو انه لازم يخلقوا سيناريو ويخلقوا تنظيمات مشابهه زي تنظيم بتاع ستيفن بار والناس اللي حوالينه ديل كبروتوكول بتاع SPLM-IO، but in reality ديل actually ديل سايكوفان بتاع SPLM-IG in the government. مش كده؟ الحاجه ده دير نقول لزول اللي طلع البيان ده مكتب الرئيس ولا وزير بتاع مكتب الرئيس whoever، دايرين نقول لكم انه انتوا دايرين قاعد تنفذوا فوق ده will not create stability في جنوب السودان. ارجعوا للتاريخ بتاع الدول وارجعوا للتاريخ بتاع السودان القريب ده. السودان القريب جنبنا ده ما في تنظيم ولا نظام من الاستقلال بتاع السودان اشتغل انك تركز الجهود بتاعك حزب انك تنتهي من غاية بتاع تنظيم سياسي. ده never happen. ده تجربة جديدة جدا في تاريخ بتاع، ولأن ده سلوك بتاع ناس ما ملمين بتجارب سياسية وناس راكبين راس ساكت، راكبين راس. انت ما هتقدر تقول تغيير بتاع غاية بتاع حزب زي دكتور رياك مشار ده يكون مسؤولية بتاع SPLM-IO. because انت لو ناس بيفتكروا انه ناو انت ممكن تجيب جيش بتاع يوغندا، ممكن تجيب ميليشيات وانت تضرب ايو في شيل كل كده نفترض شالوا كل المدن they get it back from the SPLM-IO. هل ده هذا تعني انه مثلا الحرب SPLM-IG انتصر الحرب؟ هل هذا تعني انه SPLM-IO انتهت؟ ده كلام غير صحيح يا جنوبين. اذن رساله اخيره for us to go back to continue with topic. نمشي في النقطه الثانيه انه الستيتمنت بيان بتاعت ناس SPLM
ايجي ده بيان بتاع مكتب سلفا كير ده بيان رخيص وده بيان ضعيف والهجج بتاعها ضعيفه وما أتقدر تقنع شعب بتاع جنوب السودان ولا أتقنع مجلس الكنائس. وبالبيان بتاعهم ده الناس دي خسروا مجلس الكنائس في جنوب السودان. اقول لكم ختام بتاع كلامي، بيان بتاعهم ده الناس دي كسروا مجلس بتاع الكنائس لانه ما كانوا امينين وما كانوا صادقين وداري يكذبوا على الكنيسه، لكن ما راح يقدروا. الكنيسه الوحيد هيكون واقف مع النظام ده ويبقى الستيتمنت ده الزول اللي عنده السايكوفان، لانه التشوج في سايكوفان بتاع سلفاكير ريجيم في تشوجز قاعدين. الناس القساوسه اللي ما عندهم علاقه بيسوع المسيح ولا الله، ديل ناس امتيازين الكولا ده شايلينه عشان المصالح بتاعتهم، وديل في جنوب السودان كسر. وطبعا هيجي يقول لها سيد والكافر ده كله ربش. rubbish. I believe in God, but there is a lot of people actually تلقاهم شايلين الكولا بتاعت قد في رقبتهم but they got nothing to do with even ايمان بالفيس بتاعتهم ولا مع ربنا ولا الشعب بتاع جنوب السودان. الزول المؤمن زول بتاع ربنا ده زول will stand his own ground even زي ما هم قبل كم يوم مجلس الكنائس طلع البيان، وبيان كان مشرف وبيان كان واضح جدا وخش في قلب بتاع اي مواطن في جنوب السودان. خليهم يكسروا النظام بتاع سلفا، لكن كنيسه في جنوب خسبت ضمير بتاع الشعب والضمير بتاع المواطن، لانه جا قال الحقيقه للشعب بتاع جنوب السودان. That is the end my comment للستيتمنت بتاع مكتب الرئيس. Now let me bring the statement بتاع UPA before بتاع ده PCCA اللي هي the People Coalition for Civil Action اللي هو PCCA. الناس دي طلعوا بيان، طبعا انتوا عارفين انه ده منظمه مجتمع مدني، ودي الناس قبل سنوات بكل شجاعه وبكل القوه انكروا نفسهم. Let me put this tonight. انكروا نفسهم وقالوا يا جماعه they challenge the situation. قالوا يا جماعه ان احنا لازم نطلع الوضع ده بقى صعب والشعب بتاع جنوب السودان قاعد يضيع، ونحن دايرين بريزيدنت سلفا كير يتنازل من السلطه. انتوا بتعرفوا الحاجه ده. رجب مهندس، ابرم اوالج، وكوير اكبر. انا شخصيا ادوارد كنت نمر 4 من الناس الموقعين. انا ما اعرفهم كانوا وقت داق الستيتمنت البيان ده الزول الخامس كانوا منه، لانه في 5 نفر. رجب لو قاعد في الروم في كلاب هاوس يكون ريمايند مي بيكوز اوريدي الزمن فات. ديل ناس كانوا في جوبا كمنظمه بتاع مجتمع مدني، لانه رجب مهندس ده زول بتاع سيفل سوسايتي ومن واحد من الاطراف الوقع على اتفاقيه السلام في عام 2015. النقطه الثانيه، لو انتوا عارفين انه كويلاغور هو كان جفنر بتاعت تقريبا كان حاكم المكلف لويسترن بارغازال if I'm not northern بارغازال sorry. نقطة نمر 3 هو أبرم أوالج. أبرم أوالج هو كان عضو بتاعت هو كان ماسك مدير بتاعت مهد بتاعت سود وكتينتان بتاعت رجيم، ودول الناس اللي كانوا قاعدين يفكروا للنظام. لكن شوف في تعامل بتاع مع الاشياء وتعامل مع القضايا بتاع الجماهير، هي اكشولي الشغله فيه الضمير والموقف. انت الليله ده ممكن يكون مع النظام بتاع سلفا وبقناعاتك تكتشف انه النظام ده ماشي في اتجاه الغلط وتاخذ موقف تجاه النظام ده. الموقف ده براو انت ما محتاج للشهاده بتاعت زول. ابرم والد ما محتاج للشهاده بتاعت ادوارد ولا رجب مهندس ولا داير ادوارد يقول له what you doing is right. انا هسه ما محتاج اقول لرجب ولا لابرم والد ولا لكوير ولا لزول تاني ده ان you guys what are you guys doing it is right. No, because they know what they doing is right. انا هسه ادوارد تشيك من قاعد جينا ده nobody tell me, it is my own convictions. كويس انا ده ايماني انا كادوارد تشيك what I'm doing is right. انا I'm doing the right thing. وما كان الثمن whatever despite consequences بتاعتها والchallenges اللي بيجي because of my stand you have to carry your own cross with that thing without going back. So the نقطة ده I will appreciate الليلة رجب وابرم والد وكويلاغوان، لأنه we know ببيان بتاعهم طلعهم في جوبا بالديكتاتورية وقت ده الناس زيل ما في طريقة اللي جروا الزول اللي كان فضل ده كويلاغوان، لانه سلفا كير دي اكسب الحاجه دي. ناو الناس دي امبارح هم وصلوا لقناعات وطلعوا بيان. طلعوا بيان اللي هي
زي ما انت شايفين the PCCA calls for a constitutional medical fitness assessment of President Salva Kiir Mayardit. كلنا هنا بنعلم منه الحالة الصحية بتاعت سلفا كير كل يوم قاعد يتطور وكل يوم بمشي للأسوأ، وسلفا كير من سنة لسنة وضعه قاعد يكون صعب. صحيح أن هنا في الحالة دي أننا نكون مختلفين كشعب. ليه؟ لأنه في ناس مستفيدين من بقاء بتاع سلفا كير، حتى لو بيجي جثة ذاته. لو ليلة ده سلفا كير مات they don't have any problem with that. إنه سلفا كير ده حتى لو ودوه في قبر ممكن ما عندهم مشكلة إنه كير to remain the president of South Sudan. بس يكون شايل the name بتاع إنه the president of the republic of South Sudan. ما نمشي بعيد. في ناس الليلة ده ما عندهم شيم والما عندهم كرامة بتاعتهم، وهم زادوا ما عارفين المينينج بتاعت الدولة شنو. سلفا ده لو بيجا قاعد في كرسي ويل شير وهو ما قادر يتكلم وشغال إشارات، أنا متأكد they will come here and defend Salva Kiir to continue to be president of South Sudan. Despite إنه Salva Kiir قاعد يقدم شنو للجنوبين، ما مهم بالنسبة لهم، ما مهم. الوضع هنا قاعدين فوقه الليلة ده القاعد جنوب السودان قاعد فوقه ده وضع بتاع بلد ما عنده رئيس. لما قاعدين يقول الكلام ده للناس يقولوا لا، ناس يدور الشيخ ديل معرض ديل الناس ديل هم ضد نظام بتاع سلفا كير، الناس ديل ضد سلفا كير كشخص، الناس ديل ماسكهم جلس of what؟ جلس about the old man ولا قادر يمشي لا قادر يتكلم. تزول مخك ده شغال، مخك شغال. الدولة ده لازم you need to be run by زول وعنده ability to think كويس، عنده قدرة ده ويقدر يتكلم، لأن أنت ياو the final decision في البلد بتكون حقك أنت. الحالة اللي قاعد فوق جنوب السودان الليلة ده حالة بتاعت بلد ما عنده رئيس. But you know what is the good thing about the PCCA? PCCA they challenge the situation. أنت شفتوا في معارضات كتبوا they wrote something about a statement about the health of President Salva Kiir. شفتوا؟ ما في. ليه؟ انتوا عارفين ليه؟ ليه ما قاعد يقولوا انه ليه ما شفتوا معارضات كله بيتكلموا انه سلفا ده الحاله بتاعه ده ما is not fit to be the president? And I will not answer the question. But I will leave it as a challenge للناس اللي بيجوا فوق بعدين. والكويس ان الشارع التايلي انا شفت كل شيء جاء في الروم. Take note الشارع التايلي come and answer this question later on. Why وما في اوبوزيشن طلعوا بيان يقولوا انه سلفا كير الوضع انتوا براكم شايفين الوضع بتاع سلفا ما عنده مهمه بتاع الاوبوزيشن. شفتوا يوم داك شفتوا في صوصا في شفتوا في اجتماع بتاع ايست افريقيا في وازيت في رواندا. شفتوا الوضع بتاع سلفا كير كان كيف؟ لما قاعد يسمي رؤساء بتاع الدول في اوبوزيشن طلع ستيتمنت. ليه ما طلعوا ستيتمنت؟ ليه؟ شفتوا وضع بتاع سلفا كير كويس؟ شفتوا وضع بتاع سلفا كير في سد النهضة لما هو ما قدر يتكلم. ليه ما في ستيتمنت طلع؟ ما دينا كمعارضة ده شغلهم to challenge انه president يا جماعة is not fit to run the country. is not fit. ليه؟ why opposition did not؟ الزول اللي كتب اسمه سينز انا ما بجاوب. انا والله انا لو just I leave it بعدين لقدام. I will not answer right now. I will leave it ليكم انتوا كويس. اخر حاجه فيديو بتاعت سلفا كير هنا في اديس ابابا في قمه رقم 39 دي كلنا we brought it here كويس. and شكرا thank you لامباسادور ايمانويل اجاوين is one of the leaders of opposition but also لما نيجي حاجات زي ده ايمانويل ده ما قاعد في راسه. he came up and he put his opinion and all of you listen. you guys listen to الحاجه ده. ليه؟ امبارح PCCA عملوا حاجة exceptional. They came out with their statement. They challenge الحالة بتاعت سلفا كير مياردت. البيان ده صحيح. نينا ممكن نقول yes يعني بيان بتاعت PCCA ده بيان ده الامباكت بتاعه يكون شنو؟ No. في زول ممكن there is somebody will downplay الحاجة ده itself. كون إنه just only PCCA just for them only to reach to that level بتاعت challenge
ويطلعوا البيان ده يطلع بس كبوليتيكال ستيتمنت ساكت ويمشي للمجتمع، يمشي للسفارات ويمشي للشعب بتاع جنوب السودان. It is a step need to be appreciated. ده براو ما ده challenge. ال PCCA شالوا they took the challenge from the political to the constitutional challenge. Now الchallenge بيجي لمنو هسه؟ الchallenge مش رجع لبرلمان بتاع جنوب السودان ورجع لتنظيم بتاع SPLM. Politically we know إنه these psychophants برلمان زي ما قالوا يسميه كركوجو، برلمان بتاع ترزية البخيروا لنفسهم وللنساوين بتاعهم ملابسهم ديل برلمان ده they will not do anything. لكن الكويس شنو؟ let it be challenge للشعب بتاع جنوب السودان عشان انتوا لما نقول عندنا برلمان انتوا تعرفوا انه عندكم برلمان. لو كان عندنا برلمان بمعنى الكلمه برلمان بمعنى بتاع the meaning بتاعته انه برلمان، البرلمان ده ما ممكن البرلمان يكون دافن رؤوسهم في الرمال. and you guys are seeing برلمان ده شايفين سلفا كير في لو عندنا برلمان حقيقة زي ما عملوا PCCA امبارح. البرلمان ده ما كان ممكن يدفنوا راسهم يوم سلفا كير قبل سنتين مشى في القمه بتاعت افريكان ايست افريكا وبقى رئيس وقاعد يلخبط، بدل ما قال رئيس بتاعت رواندا قال ده رئيس بتاع تنزانيا، رئيس بتاع رواندا بتاع يوغندا قال ده رئيس بتاعت نادي بتاع رئيس بتاعت كونغو، وكل الناس كلهم اذانهم كلهم وقف فوق. وبعد ذاك سكرتير بتاع ايست افريكا كوميونتي قام من الكرسي بتاعه ويجي يقعد في جنبه زي كرئيس بتاع الدوله. ده اهانه للدوله بتاع جنوب السودان، ده اهانه للشعب بتاع جنوب السودان. لو كان عندنا برلمان فعلا عنده اراده وبرلمان قاعد يمثل شعب بتاع جنوب السودان، هذا برلمان لمن سلفا كير كان رجع كان نادى سلفا كير وكان طلب انه يعملوا ميديكال اكزامينيشن. الكلام اللي امبارح قالوا PCCA. What is the good part of a statement بتاع PCCA؟ انه already they registered to the record. they registered it. سجلوا للتاريخ انه في ناس سلفا كير ده برلمان. بعد ذاك البرلمان البيان بتاع الستيتمنت بتاع PCCA اتخطى بعد ذاك قدام البرلمان وقدام SPLM IG. اذا في تنظيم حاكم فعلا، اذا في تنظيم حاكم في جنوب السودان اسمه SPLM IG وده اللي هيت فيه تشالنج. and I hope أكول بول is watching. هيت فيه تشالنج لأكول بول كعميد العام بتاع الحزب. يا أكول بول عندك رئيس ما قادر يقرأ ما قادر يمشي وكده and you guys are okay with that. ليه؟ لأنه ما بقدروا. ليه؟ ما ليه؟ انتوا لاحظتوا في يد بتاعت سلفا كير ناس المستشفى قاعد يسموه شنو يا جماعه؟ سلفا لما هو ماشي في مطار اول امبارح في يده في الحاجه اللي بيخطوا فوق الدريب ده what do you call it؟ ناس المستشفى قاعد يشير اللايف فيديو ده. ناس دكتور شارلز لو دكتور شارلز قاعد هنا في الروم. I don't know what you guys call it but anyhow هيكون في زول بعدين ممكن يكتب لي هناك في فيسبوك شنو البتاع الدريب ده كان في يده. كويس؟ وان كلنا انتوا كلكم بتعلموا. كويس؟ يا ايوه اوكي يس ثانك يو دكتور شارلز ثانك يو نابليون فيري جود. كويس؟ بيتا فلاي ده كانوا خاتينه في يده. انتوا شفتوا امشي شوفوا المطار لكن انت ما تشوفوا لانه الصور ممنوع، الفيديو ممنوع فور ذا سكيورتي عشان السياده بتاعت الدوله. مش طيب تعالوا هنا يا جماعه الوضع الفيو كير ده هسه كويس. ده وضع هنا كشعب مفروض نخاف على مستقبل بتاع جنوب السودان. مفروض الخوف بتاعنا ما يكون في سلفا كير لا، وده فيه خوف بتاع المعارضه هسه. الخوف بتاع المعارضه وبما فيهم PCCA في انه what will happen هيحصل شنو مع الوضع بتاع سلفا كير الحسه. سلفا كير في الحاله زي ده وهو even ما عارف in case something happen لسلفا كير and God forbid how South Sudan will look like. ده concern بتاع PCCA. وقبل ما نمشي قدام لكلامي ده خلينا نشغل لكم مقطع بتاع الفيديو ده بتاع President Kiir. Let me play this one.
10 years from now, if South Sudanese accept themselves to stay peacefully, after 10 years, South Sudan would be a great country. Yes? That's a very big if. It's up to the, you're trying to say it's up to the people. Yes. The people, if they don't fight again. There must Now أنا داير أخلي الانترفيو ده كان يوم 7 شهر 7 2021 وجيف كان سأل بريزيدنت كير يا بريزيدنت كير كده قول لنا 10 سنة من هسه جنوب السودان ده شكله البيان ده جاء بعد ستيتمنت في ستيتمنت قالوا let me play it لكن أنا تعليق في الكلام ده ما بعلق عليه هسه أعلق عليه بعدين أنا بيجي بعد ما ننتهي من PCCA وده بعيد للستيتمنت بتاع ناس PCCA لأنه أنتوا ما أنتوا قاعد تتكلم عن الرئيس كلام ده هسه سلفا كير كان يواسفين لسه ما بطل كويس ساعده كويس. Now let's look at the concern بتاع PCCA وكونسان بتاعتنا ذاتنا في السوشيال ميديا وبتاع الشعب بتاع جنوب السودان. طيب يعني شوف سلفا كير لمدة 10 سنة ربط المستقبل بتاع جنوب السودان والاستقرار. إذا قال جنوبين if أنا بيجي كلام ده بعدين I will answer حاجة and I will explain it well. Let's go. But let me go back. أنا ما كنت I didn't want to play this. أنا ما كنت قايل إنه في ترتيبي بتاعي number 1. This is what I want to play. Listen to this. Walk away. You've done your bit. where? Walk away. Where do I walk? I walk home, where I sleep. That will not be a solution. Do you know, Jeff? One day, somebody from the opposition made released in the social media that I have died. I was sitting in my office, but that media went wild outside. Do you know what happened? Everybody started running away from Juba. Because? Because I'm dead. I'm reported dead. People said, well, if he is dead, then there will be chaos. I want you, Junubi, take notes. Take notes, like Kalambitat, President Kiir, take notes, but let's continue listening. Juba. And nobody will tell people to stop killing. This is the only person who does not like killing a human being. So you're saying you are the only person who can keep peace in this place? No. Other people can keep peace, but that moment I was central. I have to come out of my office and went in an open car to toward Juba so that I show myself. And I told people that I'm alive. So what would happen to South Sudan if you were not there? What would happen? Would it break up into pieces? I don't know. النقطة اللي أنا دايره الكلام ده let it be a concern to all of you Junubin. Let it be a concern. Yeah, I know people can look at this as a joke. You guys will take it the way you will downplay الكلام ده, but the statement بتاع president ده ما كلام بتاع رئيس كويس. لو كلام ده قاعد يقولوا إيمانويل جاوين ولا قاعد يقولوا توماس ولا قاعد يقولوا باغان ما في مشكلة, ما عنده تأثير. ولا قاعد يقولوا جنرال ين ماسيو ما عنده تأثير, ولا قاعد يقولوا دومينيكا كواي. ليه؟ لأنه دول ما ناس ين ماسيو ما رئيس تاع جنوب السودان. لكن الستيتمنت ده لما نجي في الرئيس بتاعت الدولة جنوبين you should worry about that. Okay, let me move this video away. I will come back to it بعدين.
أنا بيجي للحتة ده بعدين. Now we should worry about الحاجة ده إنه طيب لو President Salva Kiir بيجا ما في على يحصل شنو في جنوب السودان. انتوا عارفين الستيتمنت بتاع ناس PCCA حمية بتاعه وين؟ حمية بتاعه في إنغاث جنوب السودان. ده warning، ده إنذار. ده إنذار للناس بتاعت SPLM IG كحزب ولا برلمان بتاع جنوب السودان. والبرلمان ده لو بيجا فعلا ما برلمان بتاع ناس من أجل بطونهم وخايفين على مصالحهم. وبالمناسبة عشان الظروف أنا امبارح ما لقيت فرصة للأسف، لكن I will try يوم الجمعة أو يوم الخميس to analyze a statement بتاع أستاذ Honorable أتيم قرن في إجازة بتاع ميزانية. already الحلقة بتاعي جايز، رغم إنه ميزانية بائدة حسب كلام بتاع أتيم قرن اللي كتبه قبل كم يوم في الصفحة الجديدة بتاعت الموقف. قال أول حاجة في ناس برلمان رفضوا الميزانية، لكن قالوا حصل شنو؟ قالوا لا أننا أعضاء بتاع SPLM قالوا أننا رفضنا الحاجة ده أننا نكون ضد الحكومة. take notes، كلام ده موجود. لكن أنا يعني للأسف أنا كنت أعمل الحلقة ده امبارح. take note في الحاجة ده برلمان ده. إذن we know إنه برلمان البيجيز الميزانية انتهت. ميزانية نص صرفوا زار قروج صرفوا خلاص. لا وبعدها يقولوا نفسهم قالوا والله هنا لو ما جيزنا ميزانية ده بتكون ضد الSPLM كحزب. شوفوا الحاجة ده. وحزب ما موجود كحزب، ما عنده وجود فعلي. وده كلام الأول امبارح قالوا أبرا موالج. Why do I believe كلام بتاع أبرا موالج؟ Because أبرا موالج هو كان think tank بتاع النظام. وإذا كان شغال المكتب بتاع سلفا كير that mean أبرا موالج he knows whatever going on في جنوب السودان more than me كيد ولا شيء when it comes to the connection. مش ما هو ده زول كان المكتب بتاع سلفا كير، زول كان think tank. قال شنو؟ كذا let play this مقطع بتاع الفيديو ده before we continue. بعدين نخش البيان. Let me play this كلام بتاع أبرا. Yes, there is a party called SPLM. It is registered and it is there. It's nominal. But it is not ruling. It is a misnomer actually to call it a ruling party. There is a ruling family and there is a ruling man, but there is no ruling party in South Sudan as we speak. The SPLM doesn't sit down and make decisions who is going to be fired today. تمام. ده كلام اللي أنا دايره كيد ولا شيء في المقطع بتاع الكلام بتاع أبرا موالج. إنه الليلة في جنوب الكلام كان قبل يومين ثلاثة. وده is in line مع كلام اللي قلناه هنا the last 2 weeks also، وبرضه مع كلام اللي قاله Honorable والداو. ما ناو الآن في جنوب السودان ما في حزب حاكم اسمه SPLM. والدليل على الكلام ده قاعد نقول الكلام ده كل مرة إنه يا جماعة خليكم كده تتذكروا يعني أبرا موالي طبعا للتأكيد، لكن ده كلام هنا قاعد نقول إنه كل مرة. أنا قبل كده ضربت لكم مثل بموضوع بتاع وزير الداخلية الراحل الله يرحمه بعد الاستقرار بتاع جنوب السودان 2011 إليسون مناي مغايا. إليسون مناي مغايا وطبعا لأنه زول تنظيمي، ده واحد من الكوادر بتاع المؤتمر الوطني، جاء من مؤتمر وطني ككادر بتاع حزب، فهو بيعرف إنه حزب ده بيعمل كيف. ودي نقطة ثانية أنا نجيب بعدين، ده عنده علاقة بالتوبيك، أنا نجيب بعد ما نطلع من البيان بتاع PCCA. ده the last point I will talk about it. So لما هو جاء انضم لحركة شعبية معناه تلقائيا بكل البساطة بتاع العمل التنظيمي المعروف والعمل السياسي. أي وزير بتم تعينه وتعمل لحزب معين أنت لازم تمشي للمكتب بتاع الحزب، وحزب يديك البرنامج اللي أنت ما يطبقه في وزارة. إذا كان حزب ما بيديك برنامج كوزير، أنا داير الجنوب تسعى لنفسكم. إذا الدولة أو حزب الحاكم بيعين زول وزير في منصب معين وما بيديك برنامج تطبقه في المؤسسة ده، what going to happen؟ وأنا أعلق على كلامنا بعدين لأنه عندي شورت فيديو بتاع مايكل مكوي اللي قاله امبارح لما نتكلم. قال يا جماعة لما كنا في السودان القبلية الموجود في جنوب السودان الآن ما كانت موجودة. يس، والقبلية القاعدة ده ناس مايكل مكوي زار يكرسوا القبلية ده.
حكومة القاعدة الآن ومكتب رئاسة الجمهورية بتاعت رئاسة الجمهورية بتاعت جنوب السودان مكتب بتاعت سلفا كير يا كرسل القبلية من بعد 2011 يا كرسل القبلية. الآن مايكل قاعد يقول أننا ما كنا زي ده لأنه أنتم ما عندكم برنامج يا مايكل مكوي قاعد تطبق القبلية. مايكل مكوي يسمي وزير هو الشيرمان بتاع كوميونيتي. look into this. بدل يكون هو وزير بتاع الإعلام كان وزير إعلام وزير العدل هو يكون هو واحد من القيادات بتاع اس بي ال ام هو الشيرمان بتاع بور كوميونتي في جوبا. ويجي يقول للجنوبيين قال والله يا انا ما اعرف قبل جاي من وين قبل جاي من وين كيف ما جبتوا انتوا. هسه مايكل مكوي ده بعد ما يطلع من الوزاره عنده نشاط في اس بي ال ام عنده نشاط كمثقف نشاطه بعد ما يطلع من الوزاره شنو رئيس بتاع الشيرمان بتاع الكوميونتي بتاع البور. لاحظوا المشكله وين؟ لاحظوا النقطه ده كويس. لاحظوا النقطه ده كويس. انت لما تطلع بعد ما تطلع من المكتب كوزير الاكتيفيتيز بتاعك المفروض تكون within the movement تمشي حزب. لانه زول زي ناس مايكل مكوي لما زمان مؤتمر وطني ديل الناس المشغولين ما عنده وقت عشان تبقى الشيرمان بتاع الكوميونتي بتاع القبيله. ليه؟ لانه القبيله is being used. النخب ده بيستخدموا القبيله في بقاء بتاعتهم في المناصب في جوبا. ما يكون ده وقت. كل الرفاق القاعدين في الروم ده بتعرفوا مركز مستقبل. مركز مستقبل هنا في خرطوم هنا في شارع مقدمير. أنا الناس اللي كانوا ساكنين في داخل الرهد ونو داخل الأسيب والباقي داخليات جامعة خرطوم الرئيسية هنا لما مرات يوم الجمعة ولا سيب الناس ولا مثلا هنا قعدنا في السوق العربي لادي بالليل بنجي بكورينا طبعا ماشيين الداخلية بتاع الرهد زي ساعة 3 ساعة 1 ساعة 2 يا دوب تشوف العربات بتاع القيادة بتاع مؤتمر وطني جايين لمركز الدراسات الاستراتيجية. كل النخب دي ناس فاروق قاعدين هنا ناس جنراليان قاعدين في الروم ده كان تيست تو ديس لاننا كنا كوادر وكنا طلاب and we know. ليه؟ لانه كانوا بقعدوا بفكروا الناس يعني مرات بتلقوا من الساعه 12 هنا طالعين الساعه 12 بتلقوا يا دوب نازل جو من بيوت بتاعهم جايين يقعدوا مركز دراسات مركز مستقبل للدراسات الاستراتيجيه ده يا كان تين تانك بتاع الجبهه الاسلاميه. كويس؟ نو مايكل ناس مايكل مكوي انشطتهم شنو؟ ناس التنوير ده عندهم شنو؟ بعد ما التنوير يطلع من مكتب وزير بتاع الاعلام هو قاعد يقول لك قالوا بتاع كناجير بتاع اسمه قال ربنا بتاعه اسمه التنجير. ما انا بميس بكون شغال شغل بتاع كوميونتي شغل بتاع كناجير. ده شغل جنوب السودان الان القاعد الغيره بتاع سلفا كير. سو وات ويل هابن؟ الفراغ ده لاني تكرست للواقع بنيت واقع غبلي وكرست الواقع ده في اطار بتاع الدوله. الشعب المفروض يوجهوا الدوله والاحزاب السياسيه لكن وينه الحزب الحاكم مش شغال شنو؟ we'll come to this. Now let's go back to كلام بتاع PCCA. اول حاجه النقطه المهم اللي انا شخصيا انا شكرت به ناس PCCA ناس رجب ووالد ودرس الناس اللي طلعوا بيان ده. first of all هم نقلوا البيان حصل تحول نقلوا البيان من نقاش سياسي الى دستوري. النقاش لو اللي حصل هنا كل مره بنجي هنا انه سلفا كير عيان سلفا كير ما قادر يقرا سلفا كير ما قاعد يمشي. this what we say مش كلامنا ده كله كان واس في اطار بتاع politics. now ناس اوالج ورجب مهندس نقلوا الكلام ده من كلام سياسي الى دستوري. كيف؟ اول حاجه بيان بتاعتهم قال يا جماعه حاله بالصحه بتاع الرئيس ده is not fit President South Sudan وده challenge it's not fit. قالوا ها وهم استندوا في البيان بتاعهم ده استندوا اول حاجه استندوا للمواد في الدستور استندوا للماده 98 ده challenge لبرلمان تاع جنوب السودان الان. ولو برلمان ده حتى لو ما علقوا على البيان ده already they've been challenged by the PCCA والشعب بتاع جنوب السودان عارفين. وفي النهايه التاريخ هيسجل انه هذا برلمان في يوم من الايام ما كان عنده علاقه بالشعب بتاع جنوب السودان. ده برلمان بتاع حركه شعبيه ده برلمان بتاع الامتيازيين ده برلمان بتاع الترزيه ده برلمان بتاع الناس ما كان ايفن عنده اي حاجه بقدر يقدموا للشعب بتاع جنوب السودان. now the same برلمان they being challenged. لو ده برلمان حقيقي طبعا نونو كومو طبعا الله يقايته سبحان الله طبعا نونو كومو عشان يلقى ability to call President Salva Kiir
عشان بعدك to challenge. That will not happen مش. لكن she's being challenged and والتاريخ سجل إنه نونو كومبا كانت شنو بالنسبة للشعب بتاع جنوب السودان وكان شنو بالنسبة للنظام بتاع سلفا كير. وده أصلا ما المفروض يسموه برلمان، ده المفروض يسموه جيب خلفي بتاع سلفا كير ما يردد. برلمان ده ينقل باسمه من برلمان إلى جيب خلفي بتاع نظام بتاع كير ما يردد. أوكي؟ جيب خلفي بتاع نظام بتاع سلفا كير ما يردد. ليه أنا قاعد أقول الكلام ده؟ أنا قاعد لأنه إذا برلمان أنت ما عندك القدرة وما عندك القوة بتجاه إنك أنت ذاتك تشالنج، يعني منو في برلمان الليلة ما عارف الوضع بتاع سلفا كير؟ نونو كومبا مثلا كان anybody say today إنه نونو كومبا ولا برلمان بتاع جنوب السودان هم عارفين الحالة بتاع President سلفا كير ما يردد؟ they are aware of it. لكن they being challenged المادة 98 من القانون بتاع الدستور بتاع جنوب السودان ومادة 102 دي which being quoted by PCCA ومادة 103. وهذه المواد بيجعل النقاش ليس مجرد بتاع رأي شخصي، بل ده مطالبة قانونية من قبل PCCA كواحدة من منظمات بتاع المجتمع المدني بتلزم برلمان بيتنزل في حالة بتاع الرئيس. طبعا لما ناس يجي يقولوا مثلا انه مطالبه بتاع PCCA بنظر في حاله بتاع الرئيس وكده، لا ما انت ممكن تقول انه ممكن القرار الطبي يقول بريزيدنت سلفا كير هو فيت والما فيت مش ناو. ليه؟ لانه بريزيدنت كير في كل الحالات الوضع هو قاعد فوق واسره is not even fit مش is even not fit. والمش التاثير الخوف وين؟ الخوف ما انه انه بريزيدنت كير فيد ولا ما فيد، الخوف الاكبر انه وضع القاعد فوق بريزيدنت سلفا كير ده منو ياو داير جنوب السودان، ده منو ياو داير جنوب السودان. معناه سلفا كير قاعد كسوره مش ده منو حقيقه ياو داير جنوب السودان. طيب ان كيس سلفا كير بقى ما في الزول ده ما انت قتلت زول في محل ده منو هيسيطر على وضع في جنوب السودان. ده النقطه. اذا المطالبه بتاعت PCCA هي مطالبه قانونيه وبتلزم البرلمان بتاع جنوب السودان بالنظر في حالة بتاع رئيس سلفا كير. والبيان ذاته بيمنع البيان مصداقية ووضع السلطة في موقف بتاع الدفاع بعد ده واحدة من الحاجات الكويسة بتاع PCCA. ناس رجب أول حاجة البيان بتاعهم ده عدى مصداقية قوية جدا. نمرة 2 بيضع السلطة في الموقف دفاعي، ما الناس اللي يطلعوا يردوا على الناس ده. الان بيان بتاع ناس رجب لو نادينا رجب هنا ولا عبر موالد بنقول لهم انه بكون هم الان they get feedback from the international community in regard to the statement. now برلمان بتاع جنوب السودان قدامهم يا اما هم first one يكونوا في حاله بتاع challenge وده challenge وده بتاع سلفا كير يمشي يعملوا فاز لكير ويجيبوا تغيير، لانه شعب جنوب السودان they deserve to know. ليه؟ لاننا شفنا الحاله بتاعت بريزيدنت كير، شفناه في الفيديوهات، كان في مشي في اخر فيديو في نيروبي ما قادر يمشي كويس، ما قادر يمشي. وانا I will challenge ناس جوب الرجيم، I will challenge ناس مكتب بتاع سلفا كير ما يردد لو هم فعلا كلامنا ده ما صح. I will challenge them. لما سلفا كير كلنا لما نركب طياره في ساوث افريقيا خليه يركب الطياره، خليه يصوروه من الفيديو بتاعه طالع من الصاله وماشي يركب في الطياره، خليه يعملوا حاجه. ويتالن دم انه سلفا كير لما يرجع من ساوث افريقيا for them to convince us كجنوبين خليه يصوروا، ما they should not restrict الميديا، خليه يصوروا سلفا كير طالع من الطياره ونازل لحد ما يمشي يسلم على ناس يخش القاعه. انا ما ادري منهم اي حاجه ثانيه، بس we challenge them الحاجه دي but they will not be able to do that. ليه؟ لانه they know what we are saying it is correct 100%. وده كلام هنا القاعد يقول ناس PCCA. now ناس PCCA خدوا challenge قدام منو؟ خدوا قدام برلمان. إما برلمان ده فعلا يمشي يعملوا medical assessment لحالة بتاع بريزيدنت سلفا كير ويوري جنوبين، أما برلمان هيخاف بخاف and they will ignore the statement بتاع PCCA. ليه؟
لانه بيتعاملوا مع ديكتاتور، بيتعاملوا مع ديكتاتور. nobody will be able to challenge كير مثلا يقول لك اسمع كده جيب امشي اعمل ميديكال اسسمنت وحاجه زي دي. نقطه. النقطه نمره 2 بيان بتاع ناس PCCA استخدم ادله مرئيه وواقعيه. بيان اشار الى عده المناسبات حيث بدا الرئيس غير قادر على الكلام او على الحركه بشكل طبيعي مع ربط الفيديوهات متاحه للعموم. لو انت شفت البيان بتاع PCCA اللي قدامنا ده كريم، لو انت انا خليت مي كليك اون بيج 2، انت لما تشيل بيج 2 لاحظوا البيج 2 ده كله يا جماعه ده فيديوهات، ده ادله ايفيدنس. هسه لو انا هسه if I click this one فيديو ده هسه ده هنا ده هسه طوالي will take us وين بشيلنا طوالي لليوتيوب، بشيلنا لليوتيوب وبيجيب الفيديو اللي بورينا حاله بتاعت بريزيدنت سلفا كير كايفيدنس. معناه البيان ده الناس ما كلموا ساكت. They did well. They need to be appreciated. They make it easier to the people of South Sudan. They make it easier to the international community also to know, what they're talking. They are not just only talking. The evidence, physical evidence, they are there. And media evidence, they are there. The نقطة. They also, Nas Rajab, they did well في الحاجة ده. Congratulations في النقطة ده. You can look at فيديوهات. لو انت ما عندك البيان ده أنا هنا نزلناه في صوت الشعب. لو الفيديوهات ده الروابط ده ما قادر يفتح معك contact me and I will send you the PDF version بتاع PCCA. when you click on any video you want to make sure of it كإفيدنس كدليل. وده challenge لبرلمان بتاع جنوب السودان. الآن ما على البرلمان بتاع جنوب السودان وإلا to accept the challenge or to be afraid of the regime or of Salva Kiir Mayardit, and then immediately they will ignore the statement. They will ignore al-bayan. Like in international community already they took note of it. People of South Sudan, they are aware of Hajjada. Whatever they ignore it, no way. حتى لو حكومة بتاع جنوب SPLM they ignore the statement بتاع الناس. I know برلمان they're going to ignore it. I know SPLM IG they're going to ignore it because SPLM IG منو مع الشخصية بتاع President Kiir. مش كده؟ برلمان ده منو ده مع الشخصية بتاع President Kiir. وبروفيسور الدنيا بقى قال لكم قبل كم يوم انه هذا برلمان بتاع جنوب السودان ده برلمان خليك اعضاء بتاعهم لو دير تجيب موضوع ساكت سياسي للزول بيجري منك. ليه؟ لانه بكلام ممنوع. anybody being afraid of being recorded to be recorded. مش كده؟ ده نقطة. وهذا النقاش هذا الاسلوب بتاع بيان الناس رجب عملوا بيان به وبيان ده، هذا الاسلوب بيجعل النقاش ملموسا امام المواطنين والعالم ويزيد الضغط على النخبه والسياسيين الموجودين في جوبا. ما تفتكر انه بيان ده الناس رجب ده عملوا ده دليل، لا، ما البيان ده فيه evidence. Who is going to ignore that? As يقول لك خلاص click on one of the videos. What are you telling us? فيديو بتاع بريزيدنت كير في رواندا لما قاعد يلخبط عشان يقول رؤساء بتاع الدول is evidence. فيديو بتاع سد النهضة لما everybody around Salva Kiir was suspicious just to look into what Salva Kiir exactly reading. And it's connected also, evidence is there. Number 3 آخر فيديو بتاع Salva Kiir في في Ethiopia African Union Summit number 39 also كإيفيدنس موجود هناك. في فيديو تاع ناس رجب ما خدوه خدين 4 فيديوهات. انا ما اعرف الفيديو الرابع ده ياتو، لكن انا متاكد الناس زي خدوا فيديو بتاع نيويورك لما سلفا كير جاء اخر مره جاء نيويورك وما قادر يمشي. برضه في فيديو تاني المفروض كانوا يخطوه، لكن لانه كنين عزفوا ليندا they restrict الاوديو لما سلفا كير قاعد يقول يا جماعه ده الصباح ولا ده مساء، is it morning or afternoon. لسه he was confused. بعدين في نفس الدسام اوكيشن هو طلب من ويليام روتو انه لازم يال بتاعه يدو اسايلم يدوم citizenship. ده حاجه is unnormal. ده بالنسبه للجنوبيين it is not normal للرئيس بتاع الدوله يمشي ويطلب من دوله ثانيه انه يال بتاعه يدو اسايلم يدوم اسايلم. مش كده؟ ده نقطه. ده برضو ناس البي سي سي اي
they also connect الحاجة ده ويا ده قاعد قدامكم. النقطة الثانية نقطة مهم نمرة 3 and PCCA also they did well في الحاجة ده. أول حاجة نزعوا الطابع الأدائي، نزعوا الطابع الأدائي. البيان شدد على إنه هذا البيان ليست هجوما شخصيا على الرئيس، ده ما هجوم شخصي، وده حاجة كويس giving credibility لناس رجب وأبر موالد إنه يا جماعة we are not attacking the president as a person. no قالوا كلام ده لا no ده ما هجوم بل ممارسه للحق دستوري، وده كلام قاعدين نقولينه. عشان كده قبل قلت لكم انه ناس PCCA نقلوا الهجوم النقاش بتاعنا السياسي into the constitutional discussion. هنا يا جماعه القاعد يصل ده ما هجوم، لانه مرة فاتت لما ندور يتكلم يقول ادوار قاعد يهاجم. ناس رجب الان قالوا دستوريا استنوا للمواد وقالوا يا جماعه اننا ما قاعدين نهاجم شخصيه بتاع بريزيدنت سالفا كير، هنا what are we doing here؟ اننا قاعدين نمارس حقنا الدستوري وقانوني، ومن حق شعب بتاع جنوب السودان يقول يا جماعه الوضع بتاع بريزيدنت كير ده وضع ما نورمال. في ناس بخافوا، في اصوات قاعد يقولوا يا جماعه البيان بتاع ناس PCCA ممكن بعدها يعرقل اجراءات بتاعت محاكمه بتاع سالفا كير. ده كلام غير صحيح، لانه زار ما معروف سالفا كير زار منو يا بدو محاكمه ذاته. وين اثنين ما في تجربه الا تجربه بتاعت فنزويلا ده الزول الامريكا ده مش قلعوا ده مش كده؟ ده التجربه الوحيد بتاع رئيس دوله في السلطه يمشي يتقلع اتشال بقوه في الدوله بتاعه، ولانه امريكا عنده ده ما اكبر منتج بتاع النفط فنزويلا في العالم، وامريكا عنده المصالح بتاعته تجي في فنزويلا. عشان كده ترامب اي رئيس امريكا مخه ده شغال ما كان بيعمل حاجه ده، لكن رئيس بتاعنا ده مجنون، ده زول مجنون فاك الزلط كويس، ركب راس ومشى جابه لك كويس. ده نقطة. لكن ما في تاني رئيس بتاع الدولة اتشال. إذن هتد إنه ممكن سالفا كير يتحاكم لا. وسالفا زارو بمناسب حتى الليلة ده لونينا ذاتنا قلنا إنه سالفا كير يتحاكم في الوضع القاعد فوق سالفا كير سدا is not fit. لو قلنا زارو راسل لو شيلنا له معك بقول اسمع أوي والله زولكم ده mentally is not fit هو عيانه ذاته. ما في معك بقدر يحاكم زول عيان زي ده. وزارو mentally is not fit. أسا سالفا كير يقول لك اسمع ده يا منو داك اسمه منو؟ إذا هو ساكت في القراية بتاع الأسامي ده ما قادر يقرأ الأسامي ده، لكن ده برضو أنا بالنسبة لي that should not be worry بتاع ناس ليه؟ لأنه الوري بتاع PCCA والوري بتاعنا نحن كشعب بتاع جنوب السودان إنه في حالة سالفا قاعد فوق هسه is not fit. Who is running the country؟ معناه ده كارتيل مش؟ معناه إذا كان سالفا كير is not fit who exactly ده منو الآن في السلطة قاعد يدير جنوب السودان؟ ده منو قاعد يدير جنوب السودان؟ This is a discussion here. عشان كده statement بتاع PCCA بياخد مكانته في الوضع زي ده لأنه هسه يا جماعة الوضع القاعد فيه جنوب السودان ده هسه ده ما وضع جنوب السودان فيه رئيس. أديكم example لحاجة حصل قبل كم يوم. الوضع الاقتصاد طبعا وصل لمرحلة صعب جدا في جوبا. I heard إنه ده قصة حاصل في جوبا، وقصة ده قصة حقيقية. اسمع خليني أحكي لكم. قالوا ما يعني عشان تشوفوا هنا كجنوبين وصلنا لوين. في واحد مرته وضعت مرته نفسها، والزول ده هو ما شغال وقاعد في البيت بالليل. ناس unknown gunmen جو بيت بالليل جايين، طبعا جا زي كالعادة. الكلام ده حصل في جوبا أيام الفاتت. الناس دي جو طلبوا في البيت، ولما جايين دارين ينهبوا في البيت طبعا الراجل ده اللي ما عنده قروش، ولما قاعد يستجوبوا عشان يجيب قروش جانا كان قاعد يكورك، جانا عمل ازعاج. قال اسمع جانا ده عمل ازعاج شديد، جانا قاعد يكورك مال زي ده. فالراجل مره قال يا جماعه الجانا ده قاعد يكورك لانه ما جانا جان وما زادوا ما لاقي تاكل، وانا زادوا ما شغال ما عندي قروش. الناس unknown government ده ناس طلع ناس ده human عندهم ضمير. قال اسمع، قال طيب يا راجل انت يا سجمان الجانا قاعد يكورك ومره قاعد جوا وتيجي تقول لنا انت ما عندك قروش، قوم يلا البس هدومك غرامش معانا. شالوا زول. ده حاجه حاصل في جوبا يا مار الفارد. شالوا زول قال راح ناس unknown gunmen. قال اسمع مره جانا قاعد يكورك وانت قاعد وجانا ما في قروش تاع لبن، اركب راح امشي نمشي ارا let go and walk.
الناس دي مشوا، زول ده مشى معهم بالليل، اشتغلوا بيزنس بتاعتهم، they loot بيوت بتاعت ناس. بعد ما صباح الزول ده طلع ب50,000 ساوث سودانيس، مشى اشترى لبن بتاعت جنة، واشترى حاجات بتاعت اكل بتاعت مرة نفسها، ورجع. things went good مش كده؟ الجماعة ده قالوا اسمع، بكرة الساعة 7 بمسا نيجي نلقاك في ورا العمود ده، تيجي تجيب جنب العمود ده هنا. ناس قاعدة تضحك. ده واقع بتاعنا في جنوب السودان. واقع ليه؟ ده الحاصل لأنه you guys don't know exactly كده منو قاعد حاكم في جنوب السودان. الجماعة قالوا له اسمع، بكرة الساعة 7 نيجي نلقاك واقف جنب العمود ده. المهم ده second night جماعة جو ونادوا لك ومشى معهم. كويس؟ he got employed exactly نابليون. ما he got employed. ما في شغل عندك هسه، يعني اي زول فينا بيعمل الحاجه ده. كويس. so what happened the second day الزول ده مشى معهم. لما مشى مع ناس زيل it happened very unfortunately انه محل اللهم زاروا مشوا بيت المشى طلعوا فوق مشى دري عمل لهم لوتينج. ده بيت تقريبا بتاع واحد من الجنرالات ولا واحد من الوزراء ديل. so المهم لما when they start looting العساكر دقوا سلاح والناس ديل جروا الجماعة المفتحين وسحبنا المسكين. الناس ديل قبضوا وشالوا للقسم بتاع البوليس. لما سلموا للقسم بتاع البوليس الصباح سألوا لك قال اسمع انت unknown gunman انت كيف بقيت unknown gunman؟ الزول قال للجماعة دي يا جماعة انا ما unknown gunman. قالوا طيب حصل شنو؟ قال والله يا جماعة أنا موظف وشغال في وزارة كده كده. أنا ما أقدر أقول اسم الوزارة because أنا بعرف I don't want to say that. أنا شغال في وزارة كده كده كده، وأنا كنت قاعد بالليل جناي قاعد يبكي ما في قروش، طبعا أنتوا عارف ما في مرتبات، والجماعة اللي جو بيت وقالوا لي اسمع أنت الجنة قاعد يكور لأن دايرين قروش ما في قروش، والجنة قاعد يكور. قالوا طيب جنة ده عمل إزعاج معه. قال لا جنة داير لبن وما في قروش. قال لي جماعة قال لا لا أمشي معنا. انا مشيت معهم، مشيت مع ناس زيل ومشينا اشتغلنا اول الليله ده، والصباح ادوني 50,000 it was good. شلته للمرة ومرة اشتريت اكل ولبن وكده، والليله بالليل يا رجعنا تاني للشغلانه. قالوا في قسم وكلام ده اي زول كلامي ده go and verify what I'm saying. العساكر زادوا في قسم والله قالوا يتاثروا ويتاسفوا على الوضع، وزادوا هم زادوا they collected money، جمعوا قروش فيما بيناتهم ودوا للراجل قال اسمع امشي بيتك، امشي لعيالك، امشي لمرتك. This is one of the bad example to what's happening to the people of South Sudan في Juba, في جنوب السودان. Now we are talking about Juba because Juba is the capital of South Sudan. But this kind of situation is not only في Juba. الوضع ده بتنطبق على كل المدن بتاع جنوب السودان. تنطبق على كل الوضع بتاع المدن بتاع جنوب السودان، الحالة المزرية والحالة الصعبة اللي وصلت لها جنوب السودان. Now, طيب do you know how come من يال بتاع جنوب السودان من الموظفين الما قاعدين يشتغلوا وبيبقوا unknown gunmen؟ ليه؟ عشان كده بتلقى انه الناس حتى unknown gunmen ده الناس الجدل they are human. ده الناس مجبورين، يعني اذا ما كان الناس مجبورين ممكن يقول للراجل اسمع جانا قاعد يكورك let go and loot شغلانه، let go and loot جنوبين get money. وهسه look how many people actually ما شغالين وبالليل بيبقوا unknown gunmen because they want to survive عندهم families they are committed. مش كده؟ معناه البلد ده وصل لهذا المستوى. Now في الوضع ده this with this example best just this one simple example ده مناسب قاعد يدير جنوب السودان. Did Salva Kiir talk about the situation بتاع الجنوبين؟ لا، ويا رئيس. عشان كده هنا بيجي الكونسان بتاع PCCA إن يا جماعة نهنا الوضع القاعد فوق وضع فيه جنوب السودان ده ما وضع فيه الرئيس تاع الدولة. كويس؟ ولذلك أنا قبل شيء كنت قاعد أقول إنه رئيس ناس PCCA ربطوا الواقع ده بإنه يا جماعة الهجوم اللي احنا قاعدين نعمله ده ما هجوم على الشخصية بتاع الرئيس. It's not attack to the president as personal or personality. No. ده حق دستوري. وده بالنسبة للناس PCCA
ده سياقة ذكية جدا. It is very intelligent statement. سياقة ذكية وتقلل ردود أفعال العنيفة الممكن بتجي للبي سي سي اي، وبتجعل الموقف بتاعتهم موقفا مؤسسيا اكثر من انه سياسي. يعني انت لما تقرا البيان اللي قدامكم بتاع البي سي سي اي بتلقى انه البيان ده سياقته مؤسسي وقانوني اكثر من بيان سياسي، وده تشالنج لحكومه بتاعت جنوب السودان والبرلمان بتاعتها. النقطه عشان نمشي للنقطه اللي بعديه، نقطه ثانيه شنو المهم جدا، ناس البي سي سي اي ربطوا البيان بالامن القومي بتاعنا في جنوب السودان، وقالوا شنو؟ بيان اوضح انه في حال القيام المفاجئ للرئيس سلفا كير الوضع ده ممكن يقود الى صراع على السلطه، ممكن ينتج الفراق، وهذا الفراق ممكن يقود الى صراع بتاع السلطه، وده ممكن يحدد الاستقرار في جنوب السودان. طيب، والربط البيان النقطه ده بيدي البيان ده وزن داخليا ودوليا في نفس الوقت. ليه؟ طيب، انا هنا انتوا شفتوا قبل شويه في كلام بتاعت ابرم اوالي جبال في انترفيو بتاعه مع كويرتي، زول اسمه كويرتي تي في ده، ان يا جماعه ما في زول حاكم في جنوب السودان ده فاميلي بتاع بريزيدنت سلفا كير. في حاله بتاع الغياب بتاع سلفا كير اللي بيحصل شنو؟ طيب، الواقع ده بيخلينا كلنا كجنوبيين القاعدين في الروم ده ان هنا ننتبه. ويت ناتانيال ويت في نبراسكا يوم السبت قال ستيتمنت ده مربوط بوايد ارمي. خليني اشغله لكم بليز because it is very important in our analysis. Just let me play this. It is 12 minutes but I don't want it كله. انا داير في مقطع معين I want to connect it with a statement بتاع ناس PCCA and also I want to add something into it. Just let me play the statement بتاع yet. Where is the video yet? أنا هشغله ما فوق هنا. You are talking about white army? Somebody asked me a question. White army, are they also your forces? White army are relatives of those who were killed in Juba. When they emerge, that their relatives, their mothers and fathers, their brothers, were now finished in Juba, including Dr. Riak, whose whereabouts on December 15th, 16th, 17th was not known to his family. The White Army, those youth with the arms or without arms, attempted to run to Juba, to pull out their people. Let them go to you, man. I know. لهذا هنا let us take it short. Statement بتاعت ويت أنا I have read some reaction بتاعت comment في فيسبوك لستيتمنت بتاعت ويت لما هو يتكلم إنه white army هما relative. And that is correct. That is correct 100%. جنوبين هنا كلنا قاعدين نشاهد هذا لايف فيديو. وايد آمي ديل شباب بتاع نوير
وديل شباب زيهم وزي اي شباب بتاع اي قبيله في جنوب السودان. they reacted لانهم القتلون في جوبا ده اهلهم. that correct. في اللي عنده اخته، في اللي عنده امه، في اللي عنده خالته، في اللي عنده منو قتلوه في جوبا. they reacted والسيتويشن ده. طيب انا ما اعرف، لانه مرات في ناس بيقولوا انه وايد عامي. انا قلت للناس قبل كده انه يس وايد اننا واقع بتاعنا في جنوب السودان، الجنوبيين كثيرين وبالذات في السلطه ما دايرين يقبلوا انه هنا مجتمعات بتاعت قبائل. انا اول توقع بعد حاجه لما نيجي نتكلم في حلقه بتاعت الميليشيات والتاريخ بتاعتهم في السودان. من حكم، انا ابدا من الحكم البريطاني المصري، من دخولهم سنه 1898 للسودان، والميليشيات دي بدت كيف. انا will talk about it already. الحلقه جاهزه، لكن انا بس I want to quote الكلام بتاع رياد لانه عنده علاقه ببيان بتاع PCCA في الحاجه دي كويس كمجتمعات وكشباب بتاع القبائل. اذا انت ما تقدر تنكر تقول no انه والله why the army they being used. No, they are not being used but they are reacting to whatever happened. طيب الوضع ده ممكن يكون كيف؟ وضع ده مثلا دولة بالشكل زي ده زي ويد قال كلام انه وايد عامي. اذا انتوا دايرين انه وايد عامي يكونوا ما فيشين، انا ما كملت ستيتمنت اللي خلينا نطبق الاتفاقيه. لكن لو انت ما طبقت الاتفاقيه and you create a new situation الوايد عامي هيكونوا قاعدين. طيب انا داير اعمل شنو هنا؟ انا مشكله ما مشكله وايد عامي براو. No, the problem بتاع جنوب السودان it is not only on the white army. الا الزول الما صادق مع نفسه. طيب زول ممكن يقول لي ادوارد إذا if the problem is not white army البروبلم إنه منو بتاع الجنوب. خلوني أنا أديكم حاجة كده عن شكل الميليشيات اللي قاعدة في جنوب السودان، وده تربطه بالحتة بتاعت بيان بتاعت PCCA والخطورة بتاعت إنه طيب إذا كان ده شكل جنوب السودان سلفا كير is not in charge، وقبل سلفا كير قال سأله قال اسمع what will happen إذا أنت ما في قال I don't know. أنا ما راح أتكلم عن I will not be talking about the topology of militias in South Sudan. أنا أخليه من زمن السودان example بتاع الميليشيات اللي استخدموا النظام بتاع عمر البشير. I will not talk about it. أنا أخليه للحلقة لأنه مربوط بالحلقة كامل. but أنا داير أنا I want to take notes of ميليشيات بتاعت القبائل الكوميونيتي or communities and ethnic militias في جنوب السودان. I know what I have written down it could not be the complete picture بتاعت الميليشيات في جنوب السودان. كويس؟ I have find out بالذات بارغزال وبالذات وراب ده نظام بتاع سلفا كير يشتغل يصلى المنطقة دي كلها ميليشيات قبلية. And also the good thing ناس small army survey or small arm survey عملوا research، والريسيرش ده فقط ركز على وراب اللي هي أنا شلت التابل 1 بيتكلم عن دينكا sections and the other ethnic group in وراب state. كويس؟ لو انت مشيت ودرست الحاجه دي كلها وراب دي كله ميليشيات تم تسليقها ميليشيات قبليه. امسكها من سكشن 1 عندك مثلا يعني عندك تك تويت دينكا ده سكشن كله مصلينا. and let us be honest here لما تتكلم عن white army let's pay attention to what we are hiding in our homes. تويت دينكا عندك subsections، عندك اديان، عندك اكور، عندك مول، عندك شوباك، عندك كويت، عندك طون، وانت ماشي يعني شغلانه كده. انت زادك لو ما عملت حسابك راسك زاد ممكن يجيب شيبه من الشغل التصليح والميليشيات الموجوده في وراب السيد والنظام بتاع سلفا كير كرس له. اذا الوضع زي ده you guys are aware of whatever going killing القاعد يحصل في وراب. I'm not going to talk about it today. You guys are aware of حالة ده. طيب الوضع زي ده الوضع فيه شبه ميليشيات عسكرية شبه قوات موازية لشغل الدولة in case of the situation of whatever happened.
زي ما ناس PCCA they are warning. How South Sudan will look like. جنوب شكله يكون كيف بجانب. Now انت لما تتكلم عن وايد army انت بتتكلم عن منداري forces انت بتتكلم عن دينكا militias بتاعت الياب اغار لويج نوك دينكا وبور دينكا ده كله شو ده كله مصالحين بسلاح. ما انت اصلا لما تتكلم عن انت اخذت example بتاعت جنجولة لما تاخذ example بتاعت جنجولة عندك دينكا بور عندهم ميليشيا بتاعهم مش وخليك الاسم اللي انبثق يوم داك سموه شنو ريد بول ولا ريد ارمي ديل. but let's take it as a discussion مش ده برضو جسم. يعني انت لو جيت الجنجولة ده انت لو مسكت بتلقى عندك لونوير عندهم وايد ارمي مصلحين شباب بتاعهم عندك دينكابور عندك بالسكشن بتاعهم عندهم ميليشيات بتاعهم مرله عندهم كوبرا وعندك الميليشيات بتاع الشباب ديل انواق عندهم ميليشيات. القبيله الوحيد اللي انا ما لقيت عندهم ميليشيا ده الناس الجي ديل او الني ديل انا بعرفهم. يعني هل عندهم ميليشيا ولا ما عندهم ميليشيا. I search about الحاجه ده I look after الحاجه ده I زول بعدين take note تعالنا فوق بعدين انا ما لقيت خالص الناس ما لقيت لهم ميليشيا خالص. عندك برضو زي ما قبل قلنا عندك جوربيل القاعدين في ليك ستيت برضو ده عندهم ميليشيا بتاعهم. عندك تابوزا ميليشياس يوز ميليشياس. عندك دينكا يوز ميليشياس. عندك جلوان وجلوان الميليشيا اللي اسمه جلوان ده ميليشيا بتاعت بقر ده. لما نيجي نتكلم عن ما الليله لكن لما نيجي نتكلم عن government aligned militias بتلقى انه جلوان ده one of the government's aligned militias. وخليك من كده التاريخ ده برجع للحركه الشعبيه اللي بتاع السودان زمن الحرب بتاعتنا مع السودان. جلوان ده and also دكتور جوك مدود quoted في كتاب one of the research مع واحد ثاني اسمه بالدا one of the writers انه these جلوان حركه الشعبيه كانوا بيستخدموا لمصالحهم use them as counter insurgency and also هم كانوا بيستخدموا حركه الشعبيه لانجاز مصالح بتاعتهم. and I will have a quotation already. I prepared the quotation and the location where did I get that one. الحاجه اسمه جلوان ولا ده ليله ده قاعدين برضو مكمليش موجود. if you cannot say انه you are against the white army وانت بتخلي جلوان ده قاعد كمليشه معناه انت ما قاعد تبني دوله. معناه انت ده اللي قاعد تعمله ده استهداف قبلي. because لو انت بتتكلم عن ميليشيات في جنوب السودان البرست نتيجة القيام الدور بتاع الدولة المركزية أو قيام السلطة المركزية في جنوب السودان then we have to be honest with ourselves كجنوبين. we talk about الحاجة دي كلها في إطار وده كلام اللي قالوا يد. now في الحالة زي ده لو something happen جنوب ده شغله يكون كيف. take a picture take a reading للفيوتشر بتاع جنوب. لما كير سأله لو انتو بقيت ما في جنوب ده يكون كيف قال I don't know. He don't know because he doesn't care. He did not care about building an state. بنى الدولة بتاعت ميليشيات بتاعت قبائل وجيش القبائل كله قبيلة وكل الشباب عندهم سلاح بتاعتهم. ده كومنت بتاعي في جلوان وفي برضه في وراه في حاجة اسمها تيدوان militias. Somebody can come later on explain what the difference between تيدوان and جلوان. عندك برضه في الريكورد history بتاعت الميليشيات في ناس they make an argument إنه our boys بتاعت الزاند ديل انتو no they are still there كميليشيا بتاعت الشباب. جنوبين طبعا sometimes we are not honest في discussing issues. لما نقول الحاجة ده some people become with very defensive والله إننا ما عندنا but the reality بتاعتنا في جنوب السودان you will not deny it. all of us we are South Sudanese. أنا قبل اتكلمت عن مرلي يوز واتكلمت عن عندك دوك نوير يوز militias. عندك تيان بن militias. عندك كوايت بن militias حاجات غريبة جدا. عندك تور تشانغ نوير militias something. عندك كوجام نوير militias. عندك أنواق يوز militias. عندك مابان ديفين فورس. عندك أغار دينكا militias. عندك لواج دينكا militias. عندك نيروان militias. and then عندك ngok دينكا militias of Duke Pediats. and عندك also Munyumaji youth forces. and عندك one prec section youth militias. one section ده الجسم بس يعني قبل أنا قلت لك في التقرير بتاع small arms survey
but forget about that one. الجسم اللي اسمه A1 section ده A1 PREC section ده لو تذكروا ده use militia انتوا تذكروا في 2022 2022 if I'm not mistaken that was in July or in June مهم in middle of somewhere في 2022 في وراب ستيت ديل الشباب القتلوا 65 عسكري بتاع SSPDF including 32 high ranking members of division 11 تذكروا الكلام ده تذكروا when we talk about it تذكروا حاجه ده and by then قتلوا 65 عسكري من SSPDF لانه they are well armed. imagine اذا بس ده اسمها A1 PREC section في وراب. This only section, the only just section, even it's not reaching to level with a tribe like Nasbari, Naslatuka, Nasdale. They just an section في وراب state. Powerful to the level of إنه كتروا 65 وتذكر الحاجة ده في وراب في 2022. In addition to that also they kill 32 ضابط high ranking officer بتاع division 11. وكده قالوا نازل المرض. لكن اللي كان موسف إنه ما شالوا لأنه النظام بتاع سلفا كير طبعا بيشتغل بالتمييز. يعني لما نديل قتلوا 65 عسكري ما شالوا طيارات ما جابوا طيارات بتاع يوغندا عشان يضربوه نازل في وراب كويس ولا شالوا SSPDF عشان يمشي يحرقوا القريه دي كلها ما ده هوم تاون بتاع البريزيدنت مش لكن لما حصل الجيش الابيض في الناصر they burn it down جابوا الجيش بتاع يوغندا جابوا طيارات بتاع يوغندا and they burn it وديل بس قتلوا ضابط واحد. التغرير كلكم you guys are aware of that بما فيه اللي اللي كان قتلوه كده نازل قتلوا 32 ضابط. and now you guys could understand النظام ده كيف قاعد يتعامل مع الشعب بتاع جنوب السودان النظام بتاع سلفا. انا ما اقدر امشي كثير بس I'll give you an example بتاع section. وكده البتاع ده كان under the command of Santino Quad Codit كويس. عندك also في إطار بتاع ميليشيات عندك أبوك يوز فورسز عندك أقواك يوز فورسز عندك بول نوير ميليشياس عندك ريك دينك ميليشياس عندك كريك ميليشياس عندك بوغور ميليشياس. ناو ممكن زالوا بولتها بيا إدوارد ليه أنت ما خطيت أقول لك هنا أنا أقول لك أنا خطيه في تصنيف بتاعت الميليشيات مع الحكومة بس أنا suggest I'm talking about the communities كويس. برضو مع الحكومة ممكن ينزل يجي يقول لك يا إدوارد what about Upper Nile في Upper Nile هنا في Upper Nile ده ميليشيات أصلا ده بس هنا عندك ده هنا عندك 30 ميليشيا 30 فورس بتاع ميليشيات. كم لما تيجي بالنقطة ده بتاع الميليشيات بتاعنا في جنوب السودان الاناليسيس وأجاد كله خلوا له حلقة براو قايم بذاته سيبه but just giving name عشان نربط الكلام ده بالستيتمنت الموجود في البيان بتاع PCCA. لما تيجي في مستوى بتاع الميليشيات also ذات الطابع قبلي و they being aligned مع they being used by نظام of Salva Kiir. number 1 عندك متيانغانيور كميليشيا قايم بذاتها وحكومة استخدمتها. طبعا في ناس بيجي بعدين they will try to justify إنه والله يا أخي ده الناس كان حكومة استقطبهم قبل كده عشان يشتغلوا في أجدة ده كله rubbish nonsense. Don't worry about that. Now the militia خطر على الدولة and they being عندهم غياراتهم ممكن يحدد الاستقرار بتاع جنوب السودان. عندك أقوى لك forces number 2 number 3 عندك برضو بول نوير ميليشيا قاعدين كميليشيا برضو being used أسا ياو جزء منهم مش قتلوا قبل كم يوم في روين. عندك دود كوبين ده ميليشيا قايم كزار بتاع سلفا كير. وانا قبل الاكزامبل اللي اديتكم منه بياخد طابعين ده اكزامبل بتاع جلوين لانه لما تيجي في اطار بتاع الميليشيات بتاع الكوميونتي جلوين موجود فوقه. لما تيجي في اطار بتاع الميليشيا being used by the government بتلقى جلوين موجود فيه. let's have a discussion. عندك ابو شوك نمبر 9 عندك ابو شوك ميليشيا كتبوا هسه هنا اخوين جاجمنت. عندك الاقرب ميليشيا فوس عندك مظلوم ميليشيا فوس ديل كلهم في أبا نايل ديل ميليشيات بتاعت قبيلة لكن also they being adopted by the نظام بتاعت by SSPDF والsupport بتاعهم ده جايكم immediately they are
being lined up with SSPDF and national security بالذات ميليشيا بتاع دينجا بتاع رابا عندك عندك صوبات عندك مسلوم عندك ابو شوك and also عندك اقرب عندك oil protection forces ده forces بيشمل كوكا وبلوج ورنج وكل ابناء بتاع دينجا في على النيل موجودين في البروتكشن ده في forces ده. and I'm talking about something I know. موجودين في forces ده بتاع الغوار بتاع الحمايه بتاع البترول كلهم موجودين في this section كبالذات being active في الاريا بتاع كوكا واريا بتاع ملوط واريا بتاع الرنج عندهم activities في الاريا دي. عندك also موبايل فورس جروب وعندك حاجه برضه بسموه عندك طبعا انا قاعد اتكلم في ميليشيات now being aligned by government. عندك also كوبرا فانكشن لسه قاعدين بتاع جنرال ديفيد. عندك also في ميليشيات align مع الجفرمنت also they I don't know sometimes they claim انه they are communities militias. عندك تويك the one which was created by Aliwa Yang ولا كانوا قاعدين طبعا but ده طبعا ده generation. عندك تويك 1 وعندك تويك 2 اللي من جا كانوا وكده خرجهم. عندك also في من ضمن الميليشيات الثانية ده هسه 15 خلينا نجيب على كده ده 15 ميليشيات they are being aligned by the government كويس. عندهم غير عندهم جنرالات يعني بكل بساطة كده جنوب السودان فيه 60 ميليشيا متعاملين مع النظام بتاع سلفا كير. ده الميليشيات بتاعت قبائل جزء منهم قبائل جزء منهم ميليشيات that are being used by the Kiir regime. طيب الورث بتاعت ناس هنا شنو؟ بتاعتنا هنا شنو؟ انه this situation is very complex الوضع ده هسه مع الحالة بتاعت الضعف بتاعت السلطة بتاعت الدولة وحالة بتاعت انه ما في زول واحد عنده قرار سياسي. الان سلفا كير موجود يس ممكن we can see انه بلد stable لكن nobody will guarantee انه exactly what will happen لو سلفا ما بقى موجود الليله مثلا في الوضع people are denying. وده قبل الكلام القبل ذكرنا في PCCA في الربط القضيه ده مع القضيه بتاعت الامن. ده نقاط. اخر نقطه انا want to talk about it عشان نقوم نختم نفتح فرص للناس. هي قضيه بتاعت first of all فشل بتاع النظام بتاع سلفا كير في إدارة الدولة في جنوب السودان. ده نقطة أنا داير أتكلم فيها آخر حاجة. فشل النظام في إدارة الدولة في جنوب وأنا متأكد إنه بالنسبة لكم كلكم كجنوبين القاعدين تشاهدوا هذا اللايف فيديو هذا ليس المحل بتاع الجدل بيناتنا بل أصبح واقع ملموس في جنوب السودان وهذا الواقع بتنعكس في كل الجوانب بتاعت الحياة. انتوا لاحظوا قبل كم يوم في الاجتماعات بتاعت شرق افريقيا منظومة بتاعت ايست افريكا كوميونيتي جنوب السودان المفروض يتنافس في المنصب بتاعت جنرال سيكرتري بتاعت كوميونيتي لكن لانه دولة بتاعت جنوب السودان حكومة بتاعت سلفا كير انضم للمؤسسة وبعد ذلك they are not able to pay the fees بتاعت الكونتريبيوشن بتاعتهم بتاعت السنوي هي اللي كونتريبيوشن بتاعت جنوب السودان كويس. عشان كده زمان قلت لكم يا جماعه النظام القاعد في جوبا ده تغيير بتاع سلفا كير ما عندها رؤيه ما عندها استراتيجيه ولا عندها برنامج. النخب القاعدين في جوبا what they know looting killing South Sudanese كويس. لأن قلت له انت عندك استراتيجيه بتاع اداره الدوله وعندك برنامج بتضعه ما ممكن باي شكل من الاشكال انت بتنضم للجسم زي ايست افريكا كوميونيتي وبعد ذلك انت ما قادر تدفع رسوم. هذا ليس هذا فقط هو الحال بتاعنا. situation بتاع جنوب السودان it is worse than that. ما فقط يا جماعه انا قلت لكم قبل سنتين ولا قبل 3 سنة انه جنوب السودان عنده مشكله في دفع الرسوم بتاع الاشتراكات بتاعتها في منظمات الصحه العالميه. مشوا افريكان يونيون المره اللي فاتت لانه السنه اللي فاتت جبروا نفسهم لانه كانوا جنوب السودان معدد بفقدان عضويتها في افريكان يونيون. Now they went they collect money from what ما يدينهم قروش جابوا قروش بجيوبهم ومشى دفعوا
عشان جنوب السودان ما تفقد عضويتها في افريكان يونيون. لكن لما توصي كل المنظمات، منظمه الصحه العالميه، منظمه الفاو للاغذيه العالميه، كل معظم المنظمات الجنوب السودان عضو فيها، جنوب السودان ما قادر يدفع الاشتراكات بتاعتها الشهريه. معناه الدوله هنا في حاله بتاعت شلل كامل، والدوله وصل مرحله بتاعت انهيار. الواقع اللي انتم شايفينه هسه في جنوب السودان whatever the government argument they are making في السوشيال ميديا، الجنوب السودان في حاله بتاعت انهيار. ايجي يكذبوا لكم يقول لكم والله يا اخي الناس معارضه ما عندهم، والله معارضه بتاع جنوب السودان اشرف من الناس اللي قاعدين في الحكومه ديل بالخلافات بتاعتهم وبالمشتوتات بتاعهم وده دوين ديل معارضه ديل قيادات ديل بيحبوا جنوب السودان، لانه لو ما كانوا بيحبوا جنوب السودان كان ممكن يكونوا فاسدين زيكم اللي قاعدين في جوبا ديل and they don't care about people of South Sudan. كان ممكن يقتلوا ضمايرهم ويقبلوا انه بس because انه مصالحهم، لكن لانهم اختاروا انه no this is not the reason ان هنا طالبنا باستقلال ونحن قررنا نبني دولة في جنوب السودان. إذن دي كلها مؤشرات بتاعت انهيار بتاعت الدولة. بمناسبة النقطة الثانية برضو جنوبين يتخيلوا لما الدولة يصل حالة بتاعت إنك أنت ما قادر تدفع الإيجارات بتاعت السفارات بتاعتك، أنت عندك ميشن outside the country، أنت ما قادر تدفع. first of all you are not able to maintain إنك تدفع كل سنة أو كل شهر، ولا الرسول اللي بدفعوه بالسنة بتاعت الإيجارات بتاعت الميشن وبتاعت السفارات. ده نقطة نمرة 1، ده دليل قاطع على انهيار بتاعت الدولة. نقطة نمرة 2، أنت ما قادر تدفع مرتبات بتاعت الامباسادرز بتاعك، ولا ما قادر تدفع القروض بتاعت ميشنز بتاعك كان ده ستاف، كان ده دبلوماسيين، كان ده شنو دولة بتاعت سلفا كير ما قادر. بقى الدبلوماسيين في خارج خلوهم حالتهم ترقم لنفسهم ولربنا سبحانه وتعالى، ولا الفرين بتاعك ولا أهلك ولا الكونكشن بتاعك. otherwise يا إما أنت تسوق أوفر في الدولة أنت قاعد فوقه to survive، ترسل يالك ليوغندا ويمشي مخيمات عشان كل شهر يمشي ياخدوا أكل، أو أنت هتضطر تقدم لأسايلم في الدولة اللي أنت موجود فيه عشان أنت تستمر كويس، عشان تقدر تستمر أن تسرفايف. ده برضو يجي يقول لك هنا في السوشيال ميديا ودايرين يستفزوا المعارضة كويس، داير يجي يقول لك والله يا المعارضين نو لو الليلة ده وعي من غيرها بتاع المعارضة بقى الرئيس بتاع جنوب السودان South Sudan will not be like the way today, because the first thing opposition we have to assure لو نينا ما قادرين ندفع الدولة دي ما عندنا ميزانية لأي عدد معين من السفارات، هنا بنغلص عدد بتاع السفارات وبتاع الميشن في الدول اللي ما محتاجين ليه، لأنه الوضع بتاعتنا ظروفنا المالية ما بتسمح، ونحن ما نقبل كمعارضة كحكومة إنه نرسل يال بتاعت ناس برا وعندهم أطفال بتاعتهم أبرياء داير يمشي مدارس. الليلة ده النظام ما عارفين الحالة النفسية اللي عايشوا الدبلوماسيين بتاعنا في جنوب السودان. اصلا المفروض يكونوا مجانين ماشيين مجانين في الشوارع. ليه؟ لانك انت زول بيكون خادينك في حاله بتاع ضغط نفسي، انت ما لا قادر تدفع ايجار، لا قادر تدفع بتاع مدرسه للجناق، لانه ده جنة بتاع الدبلوماسي، واي دبلوماسي في العالم بيكون عندهم محلات معينه وبالسكول بتاعهم بتكون اكشولي بتكون هاي. ليه؟ لانه ده الناس قاعدين يمثلوا دول، ولو دوله انت ما قادر توفر الحق بتاع المرتب بتاع الدبلوماسي، ما قادر توفر القروش بتاع يال بتاعه ومدرسه بتاع يال بتاعه واكل بتاع الدبلوماسي والسكن بتاع الدبلوماسي، انت مرسله برا لشنو؟ انت مرسله برا لشنو؟ ما انت تقوم تعمل شنو؟ تقوم تنقص رجعهم. ولو انت شايف انه انت فشلت بكون عندك ability بس ل5 سفارات، ability ل5 سفارات في دول مهمة، وانت ديل ال5 ديل ادفع ايجارات بتاع السكن بتاعتهم، وكذلك ادفع قروش بتاع مرتبات بتاع الدبلوماسيين. انا I read a comment. I have read your comment. I hope you will come up later on to contribute in the topic. If you could recall what I was saying, I was talking about. I did not say white army is innocent, wala Matianganyor they are innocent,
wala agwalek is the anything and innocent. So why now you putting something in my mouth? It would check things in White Army. They are being innocent. You know, it got to look say how these people think yeah dong. Is it dong malal to somebody else before I continue? Ashana برضو ما يكون أظلم. Let me look his profile here before I continue. They are to zone. Yeah, dong malal. It is very sad, yeah, my brother dong. Yani I tell you putting something in my mouth, you know, do things in White Army is innocent. I did not say in White Army they are innocent. What I said, White Army, they react to the killing of their mothers, their sisters, brothers, and uncle. كويس ما ناس القتلوا ما دام تيانغانيور مش ودود كوبين دل ما دين كماليشيس. Are you telling me now they are innocents? So يعني يا دون ملوال, you telling me now إنه مثلا it is okay with you militia بتاع دينكا to slaughter, kill Nuer في Juba from the house to the house, and that for you it is okay, and White Army they should not react, my brother. It is all you are educated يا دون يا مالك يا جماعة. جنوبين مالو مرات تزار you get surprised بين زول متعلم وزول غير ما متعلم. يعني التفكير بتاع South Sudan intellectual يعني المستوى بتاع الوطاعة ديل كده ده شنو ده؟ Somebody you could not expect from him, you know, he could write a comment like that one. I did not say that. But are you justifying, are you telling me, you know, myself, White Army, because Nuer was killing Juba, they should not react? Yeah, don't come up and then make your comment by Munasaba. Yeah, Jama, people should not keep changing their colors. Lo Junub to Begeru Gabalin, let's put it straightforward. But you cannot justify, you telling me in White Army they are innocent. No, I did not say they are innocent. They kill also. They reacted. بالمناسبة أنا قاعد أقول إن White Army that when they react, they kill my own people في جوبا في ملكال. My even أبويا نزارو أنا my own dad. لو ما كان ربنا كانوا قتلوا. The White Army, did I say they are innocent? But I said they were reacting to the killing بتاع أهلهم في جوبا. This is what I said. Take my statement. ولو أنت ده تقول حاجة تعال بعدين come up. أنا بفتح يد بشوي. I'm going to conclude بس be patient. Let instead of writing comment حاجات زي let talk. انت عندك رأي come up. قول الكلام ده. انا ما قلت انه White Army innocent ولا قلت انا وريتكم ميليشيا ده شايلين سلاح. كويس؟ شايلين سلاح. Even nobody can justify الميليشيا بتاع دينكا ده because they are killing innocent مواطنين بتاع دينكا ومناطق بتاع دينكا as well. Then you cannot gil weng metianganyor dut kubany el katalom de munu katal de militia beta denka de ma jesh beta Juba Sudan katal Nuer from door to door. So if White Army they are reacting, it is normal situation. Mush. What is very important, mush you need to think in White Army they are innocent. How can we get out of this situation? And then we make sure in Mafi militia beta Gabila big to Zoltani. Don't that discussion beta intellectual. Mush reacting because of your tribal sentiment hajazeri. No. This is an intellectual discussion. Let's discuss at Hajada. You know, what will we do? You know, Bukura, Mike Tulu Nuer, Ashan White Army react. Mike Tulu Chola, Ashan Agole react. Mike Tulu Denka, Ashan Matianganyor react wala boy. That discussion here, how should we stop Al Hajada? Because Namati Tul, Nuer, and what are you expecting from White Army now? What are you expecting from them? You want me to condemn the Masala? So, let me go back to continue. Then أنا بفتح يد بعد شوية. النقطة الثانية اللي أنا كنت داير أعلق فيه ده نقطة بتاع الفيديو بتاع مايكل مكوي. Before أنا عملت ساعتين before I conclude. كده نشغل الفيديو ده. Let me play this video. لما كنا في التحرير كنا واحد كل شيء كنا بنعمله سوا وكان ما في أي مشكلة. لو كان لنا في الحالة اللي هنا فوق هسه ده كان الجنوب ده ما طلع. كان الجنوب ده ما طلع. لأن كنا زمان يونايتد واحد بودي. لما جينا جوا هنا في أيام في أيام جنب صممنا هنا في جوبا. أيام اسمه Tribalism. قبلية ده زي الاسم القبيل
brother قالوا هناك regionalism tribalism ده واحد من الاسمز اللي خرب لنا البلد. ده كان ما في زمان في الغابة. أخوك هو اللي قاعد جنبك في الشكلة. لو أنت أبوك هو يبي يشيلك. ما بمشي بنادي قبيلة بتاعك. تعال يا فلان هناك تعال شيل أخوك يا واو. ما في. لكن لما جينا جوا هنا جينا صممنا بحاجة اسمها قبلية. حاجة اللي اسمه قبلية ده يا جماعة لازم نقتله. لازم يمشي. القبلية إنه أنا دينكاوي ما عيب. لأنه ربنا خلقني دينكاوي وخلق ذاته سلكاوي. خلينا الناس اللي بيكتبوا يا جماعه موضوع بتاع الميليشيات انا افتح يد بعد شويه تعالوا فوق بعد شويه ما مشكله let calm down let me finish what I'm talking about then we will have a discussion انا ما شغال الليله we're going to talk this is my day. انا انتوا لو لاحظتوا الكلام بتاع مايكل مكوي مولانا مايكل مكوي وده الحاله بتاعت البراغماتيه والامتيازيه اللي عايشه فيها النخب بتاعت نظام. أنا أول سبرايز إنه مايكل مكوي هو قاعد يستغرب he's talking إنه الجنوبين إنه في قبلية موجود في جنوب السودان. كويس؟ إن لو لاحظوا ذكر حاجتين قالوا في زول قبله يتكلم إنه في مناطقية في جنوب السودان. القبلية والمناطقية في جنوب السودان ده يا جماعة ما ظاهرة طارئة. ده حقيقة وده واقع. وهو نتائج مباشر للسياسات بتاعت النخبة الحاكمة نفسها. ده السياسات بتاعت سلفا كير. أنا قبل يا جماعة فتشت أنا بس يعني أنا رجعت له أمباسة دندرة موجود طبعا دندرة الراجل قاعد يحفظ الفيديوهات اللي أنا قاعد أشوف في كلاف هاوس لو قاعد ولا ما في معلش give me 1 second لو سليمان دندرة موجود المهم I'm not seeing دندرة لكن أنا قبل رجعت لأنه في فيديوهات دل كانوا موجود دندرة قاعد يحفظ حاجات ده. أنا I have a lot of equipment وما بعرف الفيديو أنا خدته وين. أنا كنت قاعد نفتش في فيديو بتاع أتنويك اللي هو اتكلم فوقه عن إنه كيف سلفا كير كيف جنوب السودان الحركة الشعبية انتهت وناس رجعت في القبائل. أنا قبل كده عملت له كات من الفيديو بتاع من انترفيو بتاعه مع ناس ليج ستيت وأنا خدته في فيسبوك وندندرة نزلوا عنده الحاجة دي because أنا كنت داير قبل عشان أجيب الحاجة ده تبروفي. إذن القبلية الليلة مايكل مكوي قاعد يتكلم فوقه ده وإنه نحن ما كنا في غابة ولا كجنوبين لأنه نحن كنا بنمارس السياسة وكنا كساوث سودانيس. مايكل مكوي من استلمت للسلطة والسلفا كير وده واحد من الأزرع بتاع نظام بتاع سلفا كير ياو كرس للقبلية كرس للقبلية. لو نحن مثلا نحن كنا كويسين بعد 2000 قبل 2013 بعد 2013 مؤسسة بتاع رئاسة الجمهورية كرست للمسار وكان موجود لكن people were not paying attention to that. كويس؟ وبعد حرب بتاع 2013 هذا النظام مشت وكرست للقبلية بشكل واضح في جنوب السودان. It created reaction. People reacted للtribalism. كان يا مايكل مكوي كانت تعيينات أخذ طابع قبلي في الدولة. كانت ترقيات أخذ طابع قبلي. كان بروموشن أخذ طابع قبلي في الدولة. الناس جنوبين they are seeing that. So جنوبين حتى لو بقى مناطقية لما تتكلم الناس بتتكلم الريجناليزم ممكن تتكلم عن إكواتوريا استوائيين مش لكن يلا استوائيين لأنه هم أنا يعني ناس منسجمين يمكن أكتر من بحر غزال وأكتر من على النيل. يعني لو أخذنا كالريجن ومسكت على النيل ومسكت بحر غزال أنا هنا ما منسجمين. حتى شكل الخلافات الموجودة في قبائل yes I will not say there is no differences في Equatoria في differences. We can قبلنا we're talking about Western Equatoria and also لو تجي للسنترال بين منداري وباريا وكده we know في differences لكن the differences ده انت ما بتشوفهم ما بتأثر على الشكل العام بتاع اليونيتي بتاع الريجن. فلما نيجي يشوفوا انه القبائل اللي قاعد يمارسوا and they see themselves they are victim of whatever happening بيزعلوا نفسهم. who creating الوضع ده who creating a situation ده الليلة بتاعت الليلة قاعدين فوق ده نظام بتاعت سلفا كير وده النخب اللي قاعدين الآن حول كير.
بما فيهم ناس مايكل مكوي. لو انت مشيت لا يزول قاعد يشير هذا اللايف فيديو، ارجع لوزاره بتاعت الاتصالات. مايكل مكوي ده كان قاعد في وزاره ده for at least I think 20 years or لو ما 15 years انا if I'm not mistaken. لو انت رجعت لوزاره ده بتلقى انه الطابع بتاع القبيله ده مايكل مكوي نفسه ذاته كرس للحاجه دي. اوكي ناو اذا لا يمكن ابدا الاستغراب من النتائج بتاعت القبليه، لانه يعني الطبيعه بتاعت الممارسات القائمه على المحاسسه والقائمه على الولاءات الضيقه ده بينتج شنو؟ ما انا قبل قلنا لكم ان الجنوبيين عباره عن مجتمعات قبليه في جنوب السودان، ما حصل تطور من مجتمعات تقليديه المجتمعات الحديث، او ما حصل مثلا يعني الهويه ما طلعنا من اطار بتاع الهويات السنيه او الهويات القبليه الى هويه وطنيه، هويه بتاع الدوله هنا كلنا وفيلن ويار ساوث سودانيس. انت لو لاحظت الحاجه دي في على النيل ما موجود، لكن لو جيت استوائيه بتلقى اكواتوريانس بيقولوا ويار اكواتوريان. الحاجه ده يعني اكواتوريا كلهم دول اجري في الحاجه ده. اننا في على النيل ومنا اجري ليه؟ لانه في على النيل اذا في زول بيستخدم السلطه بتاع الدوله to suppress to grab land بتاع الاخر to kill to intimidate using the power بتاع الستيت. the same thing انت بتلقاه في وestern بحر غزال. عشان كده ما في تجانس في على النيل وما في تجانس في اتجاه بتاع بحر غزال. ليه؟ للممارسات اللي ذكرته قبل شويه. اذا لما مايكل مكوي يتكلم انه في قبليه في جنوب السودان طوالي النظام لازم يحاكم نفسه. ليه؟ لانه نظام بتاع ناس مايكل مكوي وبتاع بريزيدنت سلفا كير هذا النظام يفتخر الى برنامج سياسي وطني جامع يخاطب كل الجنوبيين. النظام ده وانتوا لاحظوا النظام بتاع سلفا كير whatever happen they don't care about it. ولكن لو كان مشكله بين دينكا ودينكا سلفا طوالي بكون لجنه بيمشي بيحل المشكله ده. عشان كده مرات الجنوب بيقول this is a دينكا government. ليه؟ لانه behavior بتاع الرجيم. يعني مثلا لاحظ تذكروا لما كان حاصل مشكله في ايسترن اكواتوريا ده was the first time سلفا كير كون لجنه لانه في مشكله بين رواه بتاعت بقر وبين كوميونتي بتاعت ويسترن ايسترن اكواتوريا and they feel the threat. لو تذكروا انا مار 2022 و 2021 الكون لجنه كونوا بالرئاسه بتاع كل مشي يقعد يهيلنا مع نازل. that was the first time ولجنه نزل مار نتيجه وصل وين. لكن other than that Salva Kiir already he didn't care about whatever happened between Denga and other tribe. ليه؟ لانه كير already he knows انه already the Denga they are well equipped. عندهم ميليشيات، عندهم سلاح، عندهم قروش and they can defend themselves. وده الرياليتي. ده الرياليتي بتاع الواقع بتاعتنا في جنوب السودان الكرس له النظام بتاع سلفا كير. كويس؟ ده حقيقه يا جنوبين. ده نقطه. اذا انت لما تتكلم عن الوحده وتتكلم عن المناطقيه لانك انت فشلت كحركه كحزب حاكم بتاع الدوله كرئيس كحكومه انك تخلق برنامج اللي بيجمع جنوبين اللي بيخلي الجنوبين يشعروا انه they are one people they are one nation. ليه؟ لانه حكومه ده مثلا react to what happened لكل المستويات that will be fine. لكن when Salva Kiir react للقاعد يصل he will react بطريقه الجنوبيين they don't feel actually they being respected. ده نقطة في الحاجة دي. اثنين انت استبدلت البرنامج اللي المفروض تقدمه للشعب مع الفساد وسوء الإدارة بتاعت الدولة، وده برضو خلق خلل في شكل الدولة اللي انتوا هسه موجودين انتوا شايفينه بتاعت إدارة بتاعت سلفا كير مياردت. because of زمن انا ماشي عملت ساعتين يا جماعة. Just let me make it short. I want to make it short. خليني آخر حاجة أنا داير أعلق على النقطتين. النقطة الأول اللي هي الفشل بتاع نظام في إدارة الدولة، وزي ما أنا قلت قبل إنه القاعدين نشاهدوا اليوم ليس سوى مؤشرات متسارعة على الانهيار والسقوط بتاع النظام بتاع سلفا كير. النظام لا يزال متماسكا ليس لقوته لأن النظام ده قوي، لا كويس، بل في الأساس نتيجة بتاعت الضعف بتاعت المعارضة وحجز المعارضة على التوحد وتقديم مسار سياسي واضح. والله يا جنوبيين أنا أقول لكم والله اسمعوا كلامي ده، النظام ده ضعيف
يوم المعارضة دي كلهم قاعدين برا ديل يتفقوا كلهم ويوقعوا ميثاق سياسي ويخلوا الكلام اللي بيعملوا ده that will be the end of the Kiir regime. لكن هسه ده لا، نظامنا بيكون قاعد. ليه؟ لأننا كمعارضات we are كشم بيوت جبهات، ده عنده تأثير على الوضع في واقع في جنوب السودان، وشعب جنوب السودان they are seeing they know but they will not say anything. They will not say anything because ياو في معارضات ديل كلهم ما عندهم اتجاه واحد. So يوم اللي هم بيتفقوا يوقعوا كلهم كتلة واحدة، ده will give hope to the people of South Sudan. لكن النظام ده already في حالة بتاع انهيار وفي حالة بتاع سقوط. آخر حاجة أنا داير أتكلم فيه منه نختم الحلقة، ده لغاء جبال بتاع جيف. ده نقطة مهم جدا بس أختصره. لغاء بتاع يوم 7 شهر 7 سنة 2021 مع جيف. لو انتوا لاحظتوا صاحب الكيني جيف سأل سلفا كير قال له يا سلفا كير كده كلمنا عن المستقبل بتاع جنوب السودان بعد 10 سنوات من الآن. إجابة بتاع بريزيدنت كير إذا جنوبين قبلوا إذا جنوبين قبلوا أنفسهم بإنه يوحدوا نفسهم فستكون جنوب السودان دولة عظيمة. مش إذا جنوبين قبلوا يقعدوا مع بعض. كلام ده تستمعوا شوي، أنا ما محتاج أشغل لكم تاني. طيب السؤال اللي كلنا دايرين نطرحه به لنفسنا كجنوبين، كيف يمكن أن يتوحد شعب بتاع جنوب السودان دون وجود برنامج لدي حكومة بتاع جنوب السودان؟ الحكومة ده قاعد يجمع شعب بتاع جنوب السودان، البيجمع شعب بتاع جنوب. أننا جنوبين ده القوميات، أننا قبائل، ولو ما قلنا قبائل نقول جنوب السودان هنا قوميات. البجمانة شنو؟ البجمانة ده حكومة مش؟ حكومة وبجمانة دولة بتاع جنوب السودان. معنى إذن إجابة بتاعت الرئيس بيوريكم دلالات ومؤشرات بتاعت إنه وجود بتاع سلفا كير في السلطة منذ عام 2005 لهذا يوم الليلة سلفا كير كرس لشنو. وإذا سلفا كير بقى ما موجود شغل جنوب السودان هيكون قال كيف؟ وقبل قال لكم قال إذا هو ما موجود ما بيعرف شغل جنوب السودان، لكن وي نو. عشان كده قبل PCCA بيطلعوا البيان اللي قبل طلعوا ده because they are worried about what going to happen next. والمؤشرات قدامكم واضحة. طيب إذن جنوبين نسأل نفسنا السؤال بسيط جدا، كيف يمكن أن يتوحد شعب بتاع جنوب السودان في غياب برنامج سياسي واضحة وقيادة مؤسساتية وجهود بتاع مصالحة بقودوا دولة؟ العلم جنوبين شنو يا جماعة؟ يعني إذا سلفا كير زادوا خلى الشغلانة بتاع مستقبل بتاع جنوب السودان خلاو للشعب بتاع جنوب السودان. قالوا لا يا جماعة إذا جنوبين دي واحدة. طيب إذا جنوب ما هي واحد what going to happen يا شارع زتايلي؟ ما هسا we can see. أنا ما لها هسا حاجة زي يا جماعة. الدولة الوحدة بتاع الشعب ده برنامج بتاع حزب الحاكم والقوة السياسية وبالذات الرئيس الحزب الماسك الدولة. يعني هسا مثلا لما ترامب ويجي في الانتخابات مع كمال هاريس، لما ترامب فاز قدم برنامج وبقى الرئيس بتاع كل الامريكانز Republicans and Democrats and the rest. اوكي بقى رئيس طرح نفسه. اذا ترامب لازم يقدم برنامج اللي بقدر يوحد به الشعب الامريكي خلف الريبابليكان وكده. لكن بالنسبه لسلفا كير قال لا، اذا الجنوب يقبلوا الوحده. طيب جنوبين هيقبلوا كيف؟ جنوبين هيقبلوا وحده كيف؟ وده يا جماعه بيركز لكم الواقع الموجود الليله قدامكم هسه. اذا الوحده كهدف اجتماعي مقابل المسؤوليه بتاعت الدوله. مسؤوليه بتاعت الوحده بتاعت الشعب ما مسؤوليه بتاعت القبائل. ده مسؤوليه بتاعت الحكومه، ده مسؤوليه بتاعت الدوله. ليه؟ لانه المصالحه الاجتماعيه والوئام الاجتماعي بين القبائل والتسامح السياسي ده والشغل بتاع بناء هويه وطنيه ده كله امور ما قاعد تصار من تلقاء نفسها، لا ده الشغل بتقوم به دوله. يعني الليله عشان تقول له مثلا انه قبائل تتوحد
مع بعض ويحبوا بعضهم ما بيجي ساكن من تلقى نفسها. ده السياسة بتقوم به الدولة كويس، لأنه المصالحة الاجتماعية والوئام الاجتماعي والتسامح السياسي وبناء الهوية الوطنية ده كلها الشغل بتقوم به الدولة. والعلوم السياسية بتقول إنه الكلام ده هي نتيجة بتاعت سياسات بتاعت دولة مدروسة، واحد بتاعت حكم شامل ومؤسساتي، برنامج بتاع المصالحة الوطنية بتقوم به الدولة، رسائل سياسية واضحة من القيادة بتاعت الدولة. طيب هل النظام بتاع سلفا كير الجنوبين عندهم سياسات بتاع الدولة مدروسة؟ شيلوا الكلام ده. هل في حكم شامل ومؤسس الآن جنوبين they see themselves؟ بالعكس، في عهد بتاع سلفا كير القبلية تكرست في جنوب السودان والمناطقية، ووصل لدرجة إنه كراهية ذاتها بقينا نكره نفسنا كجنوبين. ليه؟ لأنه في زول بعيد الغلط، في زول بيتقتل، وفي زول بيقول لا I'm okay with that. لاحظوا الحاجة ده، وده ما ممكن يكرس في للوحدة ولا للتسامح بين القبائل. أخيرا عشان الزمن عملت ساعتين I don't want to go after من حاجة ده. let me say this. نظام بتاع سلفا كير ده نظام بايد، وده نظام ما عنده رؤية للجنوبين ولا بقدر يجيب شعب بتاع جنوب السودان في مكان واحد، وده فيه خطورة بتاعت إنه الواقع ده ممكن يكون كيف بعد سلفا كير. والخطورة الأكبر إذا حالة النظام ده وصل لحالة بتاعت الانفجار أو لحالة بتاعت سقوط مع المعارضات بتاعتنا الحسة اللهم زاروا ما مشكلين كتلة واحدة. ده الخطورة الأكبر لقراية بتاعت مستقبل بتاعت جنوب السودان. لكن في النهاية طبعا هنا نسيبه لربنا ونسيبه لمراكز بتاعت قوة في الداخل. في النهاية البغاء دائما بيكون الأقوى، البغاء بتكون أقوى. وفي غابة زي جنوب السودان لو حصل حاجة لكير البغاء بيكون أقوى من ضمن الميليشيات والجماعات اللي قاعدة أراون سلفا كير. الزول القوي اللي هو عنده قوة واللي يحدد ناس وبيقدر يقتل الناس is actually somebody who will control the situation. لكن نتائجها ما بتكون كويسة لنا كلنا كشعب بتاع جنوب السودان. إذن بيان بتاع ال PCCA والضغط اللي قاعد تقدمه معارضة، كلنا جنوبين عرفتوا الحقيقة الآن إنه في مطالبة من قبل ال PCCA تحدي للتشالنج البرلمان، وما على البرلمان يا إما يستجوبوا الحاجة ده أو they ignore it. والقوى السياسية اللي قاعدين around سلفا كير they take it serious and they also start thinking about their future also. Otherwise نحن الآن الرؤية واضحة قدامنا كمعارضة وكشعب بتاع جنوب السودان، واللي يستمر الضغط مع الاتجاه بتاع ضغط مستمر وبناء تحالفات قوية جدا لمجابهة بتاع الواقع في جنوب السودان. أنا اللي ناس قاعدين فيسبوك ويوتيوب انتوا شايفين البوست بتاعت غير شوان أنا كتبته فوق هنا. I will not talk about it because of time. لكن also يعني أنا مستغرب إنه يعني غير شوان وكان وزير بتاع الداخلية وكان وزير بتاع الطرق، وغير شوان من الناس اللي هو قبيل وكان مستغرب. هو مستغرب لما هو قال أنا جاي من أبيي وماشيين somewhere كده ما في شارع. قال هو مستغرب إنه ما في تنمية. I'm surprised ليه؟ لأنه غير شوان if you could recall لما ندي كنت وزير بتاع الطرق وجاء الشركة الإثيوبية اللي كان ماشي يبني الشارع من إثيوبيا لغامبيلا وغامبيلا لناصر ولناصر لملكال ويربطوا على النيل، غير شوان طلب نسبة 10% من الكوميشن بتاعت البناء بتاع الشركة. تذكر الحاجة ده. بعد ذاك الشركة رجعت الكونتراكت، ناس كانوا في جوبا we heard about حاجة ده في جوبا. you guys heard about حاجة ده. الحاجة الثانية برضو يعني غير شوان بيعرف الوضع القاعد الآن في جنوب السودان. أنا ما أعرف مستغرب نتيجة بتاعت شنو يعني انتوا يا غير شوان جيتين لما رجعتوا جوا انتوا يعني انت غير شوان انتوا قاعد تقول شنو فيكم انه النظام القاعد الآن بتاع سلفا كير قاعد يقدم برنامج بتاع جنوب السودان، وانتوا جزء من حاجة دي لأنه انتوا ناس جيتين انتوا نظرتوا للمصالح بتاعتكم الشخصية وما وقفتوا مع الشعب بتاع جنوب السودان. So I was shocked انه هو يكون مستغرب انه ما في شارع يس. وده أسوأ كويس. لأن لقيت لما كنت وزير الطرق انت عملت الأسوأ، ولما مشيت الأساس اللي انت بنيته يا بقى ناس مشى فوق كل زول بيجي بيشيل حقه بيمشي.
So nobody care about the people of South Sudan. Today, it will work my side bita Nizam bita Salva Kiir. And also, you will still expect إنه مثلا شارة البني والله دي حاجة مؤسف. على العموم شكرا لكم للناس المشاهدين فيسبوك ويوتيوب. انضموا لنا في كلاب هاوس. اتكلمت حاجات كتير ما أقدر أعمل بريفنج. But whatever you had, take about it. نشرت الليست على ميليشيات وأنا شايف شيء. I did not accuse, I did not talk about إنه who is innocent and who is not innocent من الميليشيات. But أنا كنت I gave the list والخطورة بتاع الوضع ده ممكن يكون شنو. السلام عليكم. أي زول عندك رأي في فيسبوك ويوتيوب تعال لنا في كلاب هاوس. ربنا يبارك فيكم وربنا يبارك في جنوب السودان. السلام عليكم.